السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام، نحييكم من هنا من ميدان التحدي، حيث نواصل معكم تغطيتنا لهذا المهرجان الكبير على شرف سيف سيدي حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني أطال الله في عمره. تتواصل المنافسة والأسماء والشعارات لحصد الرموز والجوائز القيمة في هذا المهرجان الكبير. هو يومنا الرابع، ومع سن اللقاية سوف نستعرض معكم أهم وأبرز أشواط الفترة الصباحية، وكذلك أهم وأبرز أشواط الفترة المسائية، الأشواط المرتقبة، أشواط الرموز. فأهلا وسهلا بكم من جديد مشاهدينا مستمعينا الأعزاء. كما يسرني أيضا أن أرحب بضيوفي هنا في الاستديو، بداية مع أبو نواف راشد السعدي. حياك الله يا أبو نواف، وسعداء بتواجدك. الله يحييك يا أبو ثامر، نحن سعد بوجودك. وكذلك سالم السندواني، نحييك وسعداء أيضا بتواجدك. الله يحييك يا أبو ثامر، وحنا سعد بعد. الله يسلمك. رشحت الدوحة على وهيلة صاحبة الرمز في مهرجان المؤسس في أول شوط لهذه الفترة المسائية. والله يا أبو ثامر، الترشيح طال عمرك مبني على معطيات، إذا راح أبني على معطيات، الدوحة الرابع على الرمز وهيلة صاحبة الرمز. فيه أكثر من موضوع، ما هو أنا الشخص الوحيد اللي رشح يمكن الدوحة أو ما رشح وهيلة صاحبة الرمز. ما حد رشح الدوحة إلا أنت. من رشح وهيلة عندي؟ ما حد. يعني ما حد رشح وهيلة. أنا ما لي علاقة في مرشح وهيلة، أنا أقول ما حد رشح الدوحة. هي إن شاء الله، هي إن شاء الله نعم. أنها صاحبة رمز، وإن شاء الله أنها بعد تاخذ الرمز إن شاء الله الليلة، والله يوفق راعيها إن شاء الله. اللهم آمين. نتمنى لها كل. لا، أنا بفهم عن يعني المعطيات اللي تسمح بترشيح صاحبة المركز الرابع. من عندنا شعار القمرة، شعار قوي محمد بن صالح، وشعار ينترشح الحقيقة ما عليه كلام، ولكن أنا أتكلم من باب المعطيات. هذه صاحبة الرمز وهذه الرابع على رمز، أرشح الرابعة وخلي صاحبة الرمز. شوف يا أبو ثامر، بالنسبة للركض يختلف شوي عن يمكن المجالات الثانية. المطاية طال عمرك في النهاية. أي مجالات؟ يعني بتتكلم عن مثلا سباق سيارات، أو مثلا تتكلم عن سباق الخيل إلى آخره. نعم. الهجن طال عمرك يمكن أتوقع أنك بنيت ترشيحك على المحل السادس يا سالم. بقول لك الهدف الركض قبله هنا في الشحانية أو في أي ميدان. نعم. قبلة الحلال في السن الصغير. من السن الصغير تدري وش نتاج المطايا، مثلا الحقائق، من اللي أنجز في سن الحقائق وخذ رموز، وبناء عليه تعطي تدري أن سن اللقاية في نفس العزبة راح يؤدي إن شاء الله بنفس الاداء. يعني احنا رجعنا الى موضوع قبلة الحلال. قبلة الحلال، نعم. ابو دين في هذا الموضوع. بالنسبه لصالح بن حمد القمره، قبلة حلاله في مهرجان سمو الامير الوالد. شفنا صديت صاحب رمز الحقائق قعدان امس، شفناه، وشفنا بعد اكثر من مطيه عن صاحب القمره انتزعت المركز الاول. طيب، وبناء عليها رشحت الدوحه على قبلة حلال القمره. طيب، احنا بناخذ الموضوع هذا بشكل مفصل اكثر خلال سياق الحلقه، ولكن هذه بعض العناوين اللي راح نناقشها باذن الله من خلال تغطيتنا لسن اللقايه لابناء القبائل، وكذلك الاشواط، اشواط الرموز، الاشواط المرتقبه، الاشواط المفتوحه، العمانيات، وكذلك اشواط الانتاج. فنتمنى التوفيق للجميع. أشواط الفترة الصباحية اليوم كنا على موعد مع 28 شوط. أول هذه الأشواط ذهب مع زعفرانة، التي استطاعت أن تقتنص أول أشواط هذا اليوم وتظفر ببطاقة هذا الشوط مع مالكها عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفة. توقيتها الزمني لمسافة 5 كيلومترات 7 دقائق 34 ثانية 38 جزء من الثانية. المركز الثاني للظهور محمد بن راشد بن ثلاب الهاجري، ويستاهل ابو راشد. وكذلك المركز الثالث مع تيمة محمد بن علي بن حمد الفهيدة، ونقول الناموس يا ابو علي. عبد الله بن حمد الناموس مع زعفران اخذ المركز الاول يا ابو نواف. نعم، بداية نتقدم بالناموس لمالك زعفرانه
عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفه على ادائها وحصولها على الشوط الاول رئيسي اشواط الانتاج. تابعنا زعفرانه اثناء انطلاقتها، انطلقت في المراكز الاوليه تقريبا في الثلاث المراكز او الاربع المراكز الاوليه. زعفرانه في هذا اليوم كانت في يومها تميزت باداء ثابت وصمله رغم المنافسه القويه من العبور والتيمه. انحصرت المنافس في الكيلو الاخير بين الثلاث المراكز الاوليه. لاحظ الفرق الان، لكن العبور عوضت الفارق، حاولت ان تضغط بقوه. صحيح. احتياطي زعفرانه وصملته وركعتها للعصا هو من شفاعله بنت زاع الرمز، رغم محاولات العبور. نقول الناموس بن هدفه، والناموس كذلك ايضا البن ثلاب اللي حصل على المركز الثاني، وصاحب المركز الثاني تيمه اللي نافس وكان في المشهد ايضا حتى الكيلو الاخير. الاداء كان رائع بين ثلاث المراكز الاوليه. صحيح. وتقارب المستوى خير دليل. قدمت زعفرانة أداء متميز أيضا، العبور ما قصرت وكانت أيضا منافس قوي لزعفرانة، ولكن اصملت زعفرانة على المركز الأول وتيمة أتت في المركز الثالث. أنا أحب المنافس اللي نشوفه بهذه الطريقة سالم في آخر الأمتار. طبعا يمكن ملاك الهجن ما يحبون المنافسة هذه، بياخذ الأول مسافة. والله شوف الأشواط، أغلبية الأشواط شفنا فيها منافسة إلى الأمتار الأخيرة. نهني عبد الله بن حمد بن هدفه، نهني طال على فوز زعفرانه، ونهني طال عمرك بن ثلاب، محمد بن راشد على فوز العبور، ومحمد بن علي الفيده على فوز تيمه. لو لاحظنا التوقيت يعني 7:34 7:34 7:35. وهذا الشوط شوط الانتاج، الشوط الاول لقى انتاج، وهذا اللي يميز الشوط. فالمنتجين كلهم والتنافس الى الامتار الاخيره، هذا بحد ذاته طال عمرك يبين لك ان المنتجين عندهم ما شاء الله افكار لقايه لها مستقبل ان شاء الله. باذن الله لها مستقبل. وننتقل الى الشوط الثاني في ترتيب العام الاول فيما يخص اللقايه القعدان، ومع مزعل وعبد العزيز بن عبد الله او عبد العزيز بن خالد العطيه. استطاع مزعل ان يقتنص ايضا بطاقه هذا الشوط. توقيته الزمني 7:32:59 جزء من الثانيه. رعد في المركز الثاني مع عبد الهادي بن عبد الله بن محمد الهاجري، وزاهي في المركز الثالث مع سالم بن جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي. تهانينا والناموس للجميع. سالم السندوانة حضر مزعل، قدم أداء متميز، لحق في الأمتار الأخيرة، وكذلك استطاع أن ينفرد ببداية هذا الشوط أو نهاية هذا الشوط بأجزاء من الثانية. نهني عبد العزيز بن خالد العطية على فوز مزعل. لو نشوف الحين المنافسة بين مزعل وبين طال عمرك رعد لعبد الهادي بن نايفة، ومن هناك طال عمرك فيه زاهي بعير بن ثوين الجروعي. القعدان كلها يعني يمكن انحكرت المنافسة ما بين مزعل وما بين رعد، لكن بعد إصدار الأوامر شوف ما شاء الله تبارك الله مزعل عقب ما أعطوه الأوامر فارق بين القعدان. يعني حتى المسافة كانت يمكن في آخر 200 متر. صحيح. وعمل فارق يمكن مو بسيط بينه وبين المركز الثاني. احتياطي مخزون، احتياطي قوي. ونهني محمد بن خالد بن العطية على حصوله اعتقد 3 نقاط او 4 نقاط الفترة الصباحية. يستاهل في واقع 28 شوط الفترة الصباحية. عرض مميز شوط القعدان، عرض مميز قدمه مزعل. تهانينا محمد بن خالد والعبد العزيز بن خالد العطيه على حضور مزعل بهذا الاداء وبهذا الشكل. شفنا مزعل بعد اصدار تعليمات اندفاعته اهلته بان يخلي الفارق الكبير بينه وبين بقيه المراكز، دليل على قوه ادائه والقعود. لا زال ما شاء الله بعد يمكن بدايه تاهيلاته حاله طيب. اتمنى ان شاء الله ان يواصل بنفس الاداء، ويمكن قعود تاهيله هذا الان في الاشواط السيارات نراه يوم من الايام في اشواط الرمول بعد ما قدم هذا العرض. نتمنى له التوفيق ان شاء الله باذن الله. هذا فيما يخص الاشواط الرئيسيه. افضل توقيت يسجل مع حضر في احد الاشواط الشوط الثاني عشر شوط 12، ومع صالح بن حمد بن هامله توقيته الزمني ايضا مميز 7:29:64 جزء من الثانيه. هذا هو توقيت حضر
حضر معه التوقيت المميز في الفترة الصباحية. نعم، تهانينا لصالح بن حمد بن هامله. هذا الرجل يتميز ايضا بانتاج فاخر، عنده انتاج ما شاء الله جيد. دائما ما نرى سواء بشعاره او ايضا اللي انتقلت ملكيات الى عزب اخرى نقول له الناموس حاضر اليوم، حضر وادى وانهى بنهايه رائعه، وخلى بينه وبين بقيه المراكز فارق، اهل ان يسجل افضل توقيت في الفتره الصباحيه لهذا اليوم. هذا حاضر عندنا ما شاء الله، واندفاعته لا زالت سبق برهو، واندفاع اندفاعه قويه يمكن اكثر من 50 متر 60 متر بينه وبين بقيه المراكز، وهذا دليل على احتياطيه وعلى مخزونه اللي تميز بحاضر. قول الناموس لاحظ الفارق، والاداء ايضا وصول قوي ما شاء الله. نعم، سالم السندوانه 5 ثواني بين المركز الاول والمركز الثاني مع حاضر اللي حصل على افضل توقيت في اشواط الفتره الصباحيه. نهني بن هامله صالح بن حمد بن هامله على فوز حاضر. للمعلومه بن هامله في مهرجان المؤسس اخذ طال عمرك الاول وافضل توقيت في الفتره المسائيه، وانتقلت ملكيه القعود من ابن هامله الى صالح القمره، وخذ فيه رمز المهرجان سمو الامير الوالد. صديت. واليوم الفتره الصباحيه بعد يحقق مع قعود لقي افضل توقيت، فهذا يدل على ان صالح الهامله قوي، يعني في ظل التوقيتات اللي موجوده توقيته قوي. نعم، صالح بن هامله يتميز دائما في انتقال المطايا الطيبه، وحتى المطايا اللي تنتقل من عند ابن هامله للمؤسسات الثانيه دائما نشوفها في اشواط الرموز وتحصد الرموز. فالها التوفيق وبيض الله وجهه وجيه اخوانه. وننتقل الى قائمه باسماء الهجن الحاصله على المراكز الاولى في اشواط الفتره الصباحيه. إذا تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأشواط، مع تمنياتنا بالتوفيق دائما وأبدا لمن لم يحالفهم الحظ. أشواط الفترة المسائية هي 18 شوط لهذه الفئة، السن اللقاية للبكار والقعدان. أنا بياخذ وجهة نظركم في ترشيح دائما صاحب المركز الرابع، صاحب المركز الثالث على الرمز، وأحيانا يبدأ على صاحب الرمز إذا كان موجود في الشوط. نعم أبو نواف. بالنسبه للترشيحات، لا أتكلم على وجهات النظر، ما أتكلم على أسماء الآن. ما نتكلم على أسماء. ممتاز. بالنسبه لترشيحاتنا محللين ومتابعين للسباقات غيرنا ايضا يتابع ويحلل ويشوف في الشارع الرياضي، دائما تبنى على اخر ما وصلت اليه الهجن من استعداد ومن خوض غمار. مثلا المحل السادس كان معيار لانتقال اسماء، كذلك مثل ما اسلف سالم قبل شوي، قبله العزبه تساعدك على اختيار العزبه اللي انت اذا كانت عندها سبوق ولها عده نقاط في عده موسم، حتى لو حصلت مثلا في مهرجان الماء على مركز ثالث او رابع او خامس في شوط وفي محك قوي، بامكانها انها تعوض. اكيد راعيها ما دفع بها في شوط رمز الا ان يعول عليها انها تعوض، وانت كمحلل محتاج الى النقاط خصوصا بعد سباق النقاط. تحاول ان تضع الكره في الهدف، تجيب الهدف الصحيح، وهذه توافيق. طيب إذا احنا بنحاول نجيب الكرة في الهدف، الدوحة عند بن قمرة خذت نقطة في المحلي السادس، صح ولا لا؟ لكن ما نستبعدها من الترتيب. خليني أقول لك. نعم. طيب خذت نقطة في المحلي السادس أبو نواف. نعم. ورابع على رمز. صحيح؟ نعم. أنت رشحت ضيوف. نعم. وش هي ضيوف؟ ضيوف وش إنجازها؟ ضيوف من بداية الموسم هذا العام عندنا. نعم. موجودة لدى المتابعين والمحللين. خلي المتابعين، انا بيها عندك انت اللي رشحتها. عندي انا متابع البكره هذه من بدايه الموسم، من اقدر الابكار اللي ثبت موسم. بكره لها عده نقاط وسبقات، واخرهم في المحل السادس. وبكره كم توقيتها الزمني في المحل السادس؟ توقيتها مسجل افضل توقيت كانت في يومها. نعم. ممتاز. وبكره لا غبار على ترشيحها، ولكن هي تبقى قبله او توافق. لا انا هو السؤال، محور السؤال على نوعيه الترشيحات، يعني صحيح. اختلاف الترشيحات في ظل وجود صاحبة الرمز في مهرجان المؤسس هو المؤشر اللي احنا نبحث عن تفاصيله. صحيح. ان صاحبة الرمز موجودة اللي قدمت عرض مميز ايضا في مهرجان المؤسس. بعطيك نقطة. نعم. ممكن اللي دخلت في رمز المؤسس وبذلت جهد كبير، احتمال كبير انها ما تعود لك بنفس المستوى. شاهدنا عدة ابكار خذن رموز لكن دخلن عندنا في المؤسس، سواء في الحقائق او في اللقايا. مثل من؟
لا للحصر كثير، على اساس انه ما نكون محرجين حد او ان نتكلم على ما في احراج. على هذا سبب. لا ما في إحراج. انا بعطيك امثله. ما في احراج. انا بعطيك امثله. ما في احراج. سدره أبداً. مثلا، من؟ سدره في المرقاب، أي. بكر من اقوى الابكار، دخلت امس جت عندنا رابع على الرمز، هي ماخذ الرمز في العمانيات برهاو. رشحها صالح الدعابه ورشحوها الاخوان، لكن الترشيحات مثل ما قلت لك انت تقرا. كذلك ايضا في الاشواط المفتوحه يمكن الوذنه هي اللي اثبتت في سن اللقايه. صحيح. في المفتوح للشيوخ حصلت على المركز الاول في المؤسس، وحصلت على المركز الاول الان، وترشحت وبكر قوي تميزت بهذا. اشهب اللي جاء ثاني على عتيم ودا قوي احتل المركز الثالث، وقعادين اللي عنده ايضا غيرنا. فقوه الاداء. مريفه نعم. مريفه في المؤسس جايه ثالث على الرمز، ثالث ورابع تقريبا، وامس خذت الرمز وخذت الرمز. وانت تبري الاعمال هذه على الدوحه اليوم مع صالح بن حمد. لا بغض النظر البصير. صحيح. البصير طال عمرك ثالث على الرمز في المهرجان المؤسس، وامس خذ الشوط المفتوح. وغيرها. طيب الان ماجوب صاحب الرمز. ابو نواف. نعم. ايوه ماجوب صاحب الرمز اللي رشحناه ايضا وعولنا عليه، ما حضر رمز في سن الحقائق. وغيرها طيب. عده حلال يحضر ويغيب. طيب نعم. ممتاز. الان سالم السندوانه بين ترشيحك على الدوحه صاحبه الرمز، الرابع على الرمز في مهرجان المؤسس، وكذلك صاحبه نقطه في معلش خليني اكمل لك سؤالي ابو محمد، وبعدها المجال مفتوح لك. بس انا داري وش سؤالك. لا في النهايه بتعود على ليش ما رشحت. لا والله مو بالموضوع ابدا، والله انا مجرد انها يعني اثير النقطه هذه، لاني دائما الاحظ ان اصحاب المراكز الاولى في اغلب التوقعات والترشيحات ما يتم ترشيحها، نروح لصاحبه الثانيه على الرمز الثالث، وهم الثنتين مع بعض، يعني هذه الاولى وهذه الثانيه ارشح الثانيه واترك الاولى. طبعا انتم تقولون احنا نبنيها على معطيات وعلى المشاركات اللي طيب يا اخي انا يمكن دخلتها بالشوط لكني ما وكبت عليها، ما اعطيتها عصب، خليتها على راحتها، حتى يمكن ما كلمتها طيب. بالسماعه، مجرد اني افهمها في شوط رئيسي ما عندي مشكله في محلي. ايوه تبنى على قبله حلالك انت كمشارك. شفنا حلال ويمكن اكد على الموضوع هذا ابو ذيب. ما ادى في الاشواط المتقدمه، ولكن في النهايه حصل على رموز ممكن. ونفس الشعار. ممكن. طيب انا بكمل لك سؤالي بس. الفكره من سؤالي انك انت رشحت الدوحه بناء على حصولها على نقطه في المحلي السادس، وكذلك على انها الرابع على الرمز، وبخلاف اسم الدوحه الشعار نفسه شعار قوي وينترشح، ما راح يدخل يعني مطيه عاديه. لكن اذا بحط المقارنات ضيوف حاصله على افضل توقيت. وجهه نظر هو يعول على اسم معين وعلى عزبه معين. مع ضيوف. بقول لك شيء. نعم. بالنسبه لشعار القمره في المفتوح، هو دعم اعتقد المشترى بسعاده اللي محمد بن صالح بن قمره. فهذا دليل على ان القمره يعني داخل الشوط عنده الدوحه وعنده السعاده، بعد بن عقيل داش بثنتين. الترشيح يا ابو ثامر مبني على معطيات. لو نرجع شوي لشوط الحقائق، كانت وهل صاحبه الرمز موجوده في شوط الرمز وما حد رشح اعتقد وهل ذاك اليوم، وخذت وهل بكره الجربوع المصرقع. بكره المصرقع اللي خذت في المؤسس الرمز، اللي خذتها في المؤسس كانت موجوده في الشوط، وجات خامس على الشوط، وجات رابع وخامس. خلي فارق بينها وبين هي سبوق البكره يعني اللي هي وهل من اسبق الابكار اللي موجوده في ميدان الشحانيه، لكن بعض الحلال يعني صادف نزول مستوى المرض او جهد. لا والجهد الكبير اللي بذله في المؤسس خلال شهر وسن صغير. بالنسبه للوهيله انا اقول لك اذا كانت في قبلتها ان شاء الله واستعدادها طيب بتكون صعبه، لكن انا اخذت المعطيات ان عزبه القمره نتائجها قدمت نتائج وخذت رموز. يعني بدينا نبني احنا معطياتنا على قبلة حلال، خلاص. نعم. ما صارت نتائج ولا رموز. انا بقول لك في ناس من اشرس الناس على الرموز، في عندهم في العزبه مرض وعندهم مطايع ماخذها رموز اسحبوها من الاشواط، يعني ما دخلوها في الاشواط، وبعضهم دخلوها في الاشواط وما سوت شيء. نعم طبعا. شكرا وضحت لهم الرؤيه. شكرا لمنتجنا عبد الله الخوار. عبد الله الخوار يقول لي سالم الشوط التاسع في المحلي السادس ضيوف احتلت المركز الاول وتوقيتها الزمني كان 7
32 ثانية 97 جزء من الثانية. مقارنة بتوقيت الزمني لضيوف اللي رشحها أبو نواف مع توقيت وهيلة لصالح بن حمد بن شريدة، توقيت وهيلة أفضل. وين وهيلة عفوا وهيلة 32 17 جزء من الثانية. سجلت بالمحلي ولا بالمؤسس تقصد؟ لا بالمؤسس. بالمؤسس. تكلم عن التوقيت الزمني يعني. نعم. سواء كان في المحلي أو كان في مهرجان المؤسس أبو نواف. في أيضا مضمرين يشتغلون على حساب آخر أبو ثامر. شلون؟ قد يكون أن الشخص اللي دخل وسجل هذا التوقيت في محلي وضمان السبق ما جهد مطيته ولا طلب منها زيادة التوقيت على أساس إدخارها للرمز، وهذا اللي حسب لي يمكن غيثاني حساب، وبنشوف اليوم هل بإمكان ضيوف بعد فرض اسمها على الساحة لمدة شهرين. يمكن الناس تطري هذه بكرة مطراي عند المتابعين وبكرة موجودة ويدخل بها محك رئيسي مثل الرمز. هل باستطاعت ضيوف انها تاخذ الرمز؟ بنشوفه بعد الشوط، وهي لا يختلف عليها اثنان انها باكره من اقوى الابكار وشرسه ورشحناها. ان شاء الله رشحناها يمكن غادي حظ ابو شريده. ترى حظ ما حد رشح ان شاء الله بياخذ الرمز ان شاء الله. السباق الماضي رشحناها يعني احنا نتكلم على نقاش لا اكثر ولا اقل والله. لا يعني احنا نتمنى التوفيق للاجدر واللي بيقدم عرض مميز، نقول له تستاهل الشلفه الفضيه وتستاهل الرمز، وما تعبت وما شاركت الا على اساس تنتزع الناموس. لكن هي مجرد نقاط نطرحها مفاصل. ان الترشيح دائما يبنى على، انا اتوقع يعني بالنسبه لي يمكن انا اقلهم خبره، لكن لو كانت صاحبه الرمز موجوده راح ارشحها. هم يقولون لا احنا نبني على معطيات. والسن يعني هذا بعد سن يعني الان ضيوف افضل توقيت في المحلي السادس، الدوحه ايضا ماخذه نقطه في المحلي السادس. سالم راح مع الدوحه لصالح بن حمد. رشحنا اللي جاب الرموز في السباق الماضي صالح بن حمد او محمد. بنبدل الاستراتيجيه. ضيوف مع محمد بن صالح بن حمد القمراء. النابت الرابع على رمز. طيب الثالث على رمز والثاني ما شاركت، ثبوت وشقراء. نعم. ما شاركت معنا في الشوط، لذلك لو شاركت ثبوت بتروح معها؟ ثبوت عند محمد بن سريع الكعبي اللي جاء في المركز الثاني على وهيله. شوف حتى لو كانت ثبوت موجوده كل انسان له وجهه نظر. عندك الغزيه صاحبه سياره في لا انا اسالك الان سالم. اسامي كثيره. لا انا عارف انها اسامي كثيره، لكن انا اقول لك صاحبه المركز الاول وهيله، الثاني عليها ثبوت، الثالث عليها شقره، الرابع الدوحه، رابع على رمز. صحيح، لكن ممكن واحده من السيارات تنتقل وتاخذ الرمز. لا انا ما اتكلم عن السيارات، انا اتكلم لو كانوا الاربعه موجودين. نعم. طيب انت ما رشحت وهيله، رحت رشحت الدوحه، بترشح ثبوت ولا شقره؟ والله كلها المركز الثاني والثالث. في النهايه هذه توقعات على معطيات المطيه في المحل السادس وظهور المطيه في المحل السادس. اذا كان ظهور المطيه في المحل السادس مباشره بنيت المعطيات على المحل السادس، كان هو الفيصل في الموضوع سالم. عندك اكثر من عامل في المعطيات هذه. المحل السادس يعطيك النتائج عامل. المركاض الحقائق السن الصغير، لان هذا سن الحقائق واللقايا في مهرجان سمو الامير الوالد. نعم. سن الحقائق واللقايا سن متقلب، يعني اليوم تشوفها ما شاء الله مستانسه وخير، وبكره تشوفها شيء ثاني. فاكثر من عامل يعني يعطيك معطيات انك ترشح المطيه اللي ودك ترشحها او تتوقع انها تفوز بالشوط، وها كلها توقعات. ودك ترشحها ولا تتوقع بناء على معطيات؟ بناء على معطيات توقع، والعلم عند الله سبحانه وتعالى. أكيد. في النهايه في الدوره هنا طال عمرك المطيه اللي ربي قاسم لها الرمز بتاخذه سواء رشحناها ولا ما رشحناها. صحيح. وحنا والله ودنا كلهم ياخذون رموز، لكن في النهايه الفائز واحد. اكيد الفائز واحد. بس بعد اللي ياخذ الثاني والثالث يعتبر فايز. صحيح. كلهم فايزين ان شاء الله. لا مو كلهم، اصحاب المراكز الخمس الاولى كلهم فايزين ان شاء الله في المشاركه في المشاركه فايزين. صحيح. نعم. صحيح، لكن المنافسه على اشدها في مسار هذا الشوط، ولا زلنا الحقيقه في التوقعات والترشيحات وطريقه اعتماد الترشيحات. وش طبيعه ركضها الدوحه؟ المركاض في مهرجان المؤسس شفنا لها مستوى، قامت في المقدمه ويمكن نافست الامتار الاخيره. يعني اتوقع انها يعني كيف نافست الامتار؟ يمكن نافست الامتار الاخيره؟ نافست هي الامتار الاخيره، لكن مخزون وهي ذاك اليوم وقبلتها
حسمت الشوط وهي جات المركز الرابع. بس ترى حتى التوقيت الزمني دائما يختلف، يعني صاحبة المركز الأول 7 و32 و17 جزء من الثانية، اللي هو هي صاحبة المركز الثالث 7 و37 و40 جزء من الثانية، تقريبا 4 و5 ثواني فارق. قبلة الحلال بعد في لها دور رجال، لها دور ان شاء الله بإذن بعدين الله. حتى عدد البكار اللقايه اليوم في الشوط يختلف عن عدد اللقايه في اكثر ولا اقل؟ اكثر 19 اليوم اكثر، اليوم اكثر ما شاء الله تبارك الرحمن. ابو نواف طبيعه ركض الضيوف بعد تلحق من الاخر، ضيوف من متاخره اللي يقومون في المقدمه، وسط الشوط في المقدمه، نعم. قريب على وسط في المقدمه نعم قريب المقدمه، قريب المقدمه نعم. هو بكره صام له على الاوامر ما شاء الله، نعم. واداها دائم غير استفزازيه، ما حد يقدر يستفزها بالاوامر. غير اللي تابعناها بكرهها غير استفزازيه، بكره بامكانها مالكها انه يسيرها على حسب الموقع اللي هو يباها. اتمنى لها ان شاء الله انها اليوم تكون في يومها باذن الله، وتخدم مالكها وتخدم نحن كمرشحين. ابو نواف انا والله اقول هو دائما توقعاته لا يعلم العلم لله رشح مطيه. والله شوف ابو نواف، اذا بنرجع ايضا على شوط المحللين، ابو نواف الله يجزاه خير 20 نقطة. طبعا احنا نتكلم على مهرجان سيدي سمو الامير الوالد الله يحفظه يا رب. 20 نقطة، صالح بن راشد عبا 20 نقطة، فهد المهندي 20 نقطة، غانم الهاجري 17 نقطة. ليه يا ابو ذيب؟ رجع المستوى شوي. مبارك بن حمد الشهواني 22 نقطة، بن ترحيب في الصدارة مع سالم السندوانة. من المكرر؟ أنت ولا أبو حمد؟ كلها 22 نقطة. طيب كلهم 22 نقطة، لا سالم السندوانة ولا مبارك بن حمد. بس أنا أتوقع اليوم أبو ذيب يقلب الطاولة. الحين تبغى تقول والله أبو نواف خطير ورحت لأبو ذيب؟ لا أقول لك ليش، لأن في كذا شوط أنا وأبو نواف مرشحين نفس المطية. ابو ذيب لا انت مرشح الدوحه وهو مرشح في الاشواط الثانيه. الاشواط الثانيه نفس الحاله. الله منذر كلكم متفقين على منذر. بس ابو ذيب وش رشح؟ ما رشح منذر. لا الحين خلينا نشوف الترشيحات. ابو ذيب اتكلم عن ابو ذيب. نعم انتم الان رحتوا الحقيقه مع عده اسماء، لا والله كلكم متفقين تقريبا ما عدا في واحد غانم 3 اشواط اختلفوا فيها يا جماعه، لكن ابو ذيب بنناقش الموضوع. احنا كنا نقول اول امس الدعبه صالح الدعبه يروح له في طريق مغاير نهائيا عن العرب، وقال ابو ذيب هو يدور للنقاط. اتوقع الان ابو ذيب صار يدور للنقاط. مبارك التوفيق يا ابو ذيب. خلونا ننتقل مشاهدينا مستمعينا الكرام الى فاصل، ومن ثم نعود لنستعرض معكم اهم وابرز اسماء اشواط الفتره المسائيه، وبالاخص اشواط الرموز. هل ال5G يسبب السرطان؟ هل فعلا نسبة الطلاق في ارتفاع في المجتمعات العربية؟ القتلة والسارقين صاروا يتجولون في أزقة الإنترنت. تخسر حياتك وبيتك وشغلك عشان اللعبة؟ الإشكالية أن المعاريس 2 والمجانين 2000. أعراض السحر بدأت معي، صار في صراخ وتخبط وضرب على الحيط. الهوس بالماركات تجاوز الرغبة في الحصول على الأجود إلى مرحلة المرض. مش حاسس بحاجة كتير بتكتب تحت إيدك يا فضيلة الشيخ؟ ثم يدخل فجأة بما يسمى الصدمة. حتى المسلمين منهم أصفهم الكذب، فمن أدراك بأنه يقول الحق؟ والله ما راجعت الفاتورة لأن طلبنا مختصر كان. أن تقوم النقاش على دراسة ميدانية، هذا ينسجم مع عنوان البرنامج المجهر. نظرت إلى رجلي وجدت هنالك سحلية. أنت ذهبت لسويحرة، شلون أسوق لمطعم أو لكذا وأنا ما جربته؟ كيف نحدث التوازن حتى تستمر الحياة وتكون حياة سعيدة؟ وجود مثل هالبرنامج يناقش هذه القضايا، هذه أيضا جانب من الحل. إيجاد الحلول والاستفادة من التجارب والخبرات. المجهر تشاهدونه الجمعة 7:00 مساء على قناة الريان. ويسرنا أن يتجدد اللقاء معكم من جديد في هذه الحلقة من حلقات برنامجكم الأسبوعي المطوع. إذا تعلمت علما في هذا الدين العظيم فبلغ الناس هذا العلم. الله. الدجل والشعوذة لا تجده مع العلم والثقافة والمعرفة. هؤلاء الأئمة كلهم أخذوا طريق مختلف، لكنهم كلهم وصلوا إلى الحق. هؤلاء جالدوا وتعبوا
في طلب العلم. قول الله عز وجل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. والإنسان إذا صدق مع الله سبحانه وتعالى تيسرت عليه أمور كثيرة. اليوم مسؤولية عظيمة، الأم هي المصنع، مصنع الرجال. ويكفيك أن الله رفعك، فمن رفعه الله لن يخفضه أحد. المطوع تشاهدونه الجمعة الساعة 1 ظهرا على قناة الريان. الصباح رباح تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 10 صباحاً مباشرة على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا ومستمعينا الكرام. نرجع إلى قائمة الأسماء، وأول وأهم وأبرز هذه الأشواط: الشوط الأول الشوط المفتوح، شوط وهيلة في مهرجان المؤسس وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط اللقاية البكار، الشوط المفتوح. إذا مشاهدينا الكرام، قائمة تحمل بين طياتها 19 اسم. كل هذه الأسماء أتت انتزاع الشلفة الفضية. أبرز هذه الأسماء وهيلة مع بشريدة اللي استطاعت أن تظفر بالشلفة الفضية في مهرجان المؤسس. في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد الله يحفظه هناك العديد من الأسماء التي شاركت. قد تكون الأبرز في هذه القائمة هي الدوحة مع محمد بن صالح القمرة النابت، ومن معطياتها أنها احتلت المركز الرابع على الرمز في مهرجان المؤسس، لذلك يرشحها سالم السندوانة لانتزاع الشلفة الفضية. غانم الهاجري يذهب مع الغزيل ومع محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي لانتزاع الرمز، وهو جاء مع ثبوت على المركز الثاني على الرمز في مهرجان المؤسس، وهو اليوم يشارك مع الغزيل. وفالك التوفيق يا ابن سريع. فهد المهندي يذهب مع جلادة يرشحها فهد المهندي. عند من جلادة عند سعود بن صالح بن حمد القمرة النابت، أيضا شعار خطير ومن الشعارات التي دائما ما تشارك لتقتنص الرموز ولا تشارك للمشاركة فقط. صالح الدعبة راشد السعدي يذهبون مع ضيوف لراشد بن سالم الغيثاني المري، ونقول فالك التوفيق بإذن الله يا أبو سالم. ومبارك الشهواني يذهب مع كحال، اسمه كحال اسم غريب والله يا بن شافي. عند سعد بن سعود بن شافي آل شافي، أيضا من الأسماء التي لها حضورها ومعروفة على مستوى الركض، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. إذا نقف على 5 أسماء، شوط تختلف فيه النسب والتوقعات وكذلك الترشيحات. سالم السندوانة أبي جرد لهذه الأسماء وإنجازاتها وما قدمت خلال الموسم أو مع انطلاقة هذا الموسم. تفضل. بالنسبة طال عمرك للشوط فيه 19 بكرة، أولهم سعادة عند محمد بن صالح القمرة. أتوقع سعادة يمكن من المشتريات الجديدة عند القمرة. ضيوف عندها عدة نقاط، وصاحبة شوط رئيسي في المحل السادس.
الدوحة مع محمد بن صالح القمرة بعد رابع على الرمز في مهرجان المؤسس. الغزيل صاحبة سيارة في مهرجان المؤسس وصاحبة نقطة في المحل السادس. وهيلة صاحبة رمز المؤسس وعندها بعد عدة نقاط. طوع السالم بن عامر المدهوشي، هذه مشاركة من السلطنة، أتوقع أنها من الأبكار اللي يمكن توها واصلة من العمان. جلادة سمعنا فيه بكرة شراها القمرة، أتوقع يا بتكون يا جلادة أو سعادة اللي هي من أقوى الأبكار اللي عند القمرة في الشوط. شاهنية فيه الشاهنية راشد بن حمد بن سالم النابت حاصل على سيارة. سكون عندها سكون لراشد بن حمد بن جرى الله المري، عندها عدة منافسات. رهن محمد بن طالب بن عقيل، أو الاسم هذا أول مرة أشوفه، يمكن تكون من الأبكار اللي خذت سيارات في مهرجان المؤسس وتغير اسمها عند محمد بن طالب العقيل. التماس صاحبة سيارة في مهرجان المؤسس عند محمد بن طالب العقيل. عروب الراشد بن حمد بن جرى الله المري، أتوقع المشاركة هذه من دولة الكويت وعندها منافسات. وشوميلة هجن السيرية دائما نشوف لها صاحبة سبق وصاحبة منافسات، حتى نافست في مهرجان المؤسس على الرمز، يمكن جات في العشر الأوائل بس ما يحضرني في أي مركز جات. تبوك لمحمد بن عيد غفراني، بكرة شفنا لها سبقات في المحليات وعندها منافسات قوية. نوايد لمحمد بن علي بن حمد المري، عندها بعد عدة منافسات. رعود لسالم بن جابر بن محسن الجربوعي، أتوقع أن هذه مع بن جبران، عندها عدة نقاط ومنافسة على السيارة. كحال لسعد بن سعود بن حمود الشافي، عندها بعد عدة سبقات وعدة نقاط. محبة لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل، حاصل على الثاني على السيارة في مهرجان المؤسس. معزة الحمد بن غانم بن سلطان الهديفي، بعد حاصلة على المركز الثاني على السيارة في مهرجان المؤسس. هذه كل الأبكار اللي موجودة، اللي في رصدها سيارة، اللي في رصدها سيارتين، اللي ماخذ أشواط رئيسية، واللي ثلاث، اللي صاحبة رمز، اللي رابع على الرمز. فهذا الشوط اللقاية المفتوح يختلف على الأشواط الثانية، لأن أول شيء شوط مفتوح للكل، يعني للمنتج، للي عنده عمانيات، اللي عنده طال عمرك شاري بكره سبوق. هذا شوط من أقوى أشواط اللقاية. نعم، وكذلك الأسماء المشاركة في هذا الشوط كلها أسماء يشار لها بالبنان، كل الأسماء الكبيرة تتواجد في مسار هذا الشوط. أيضا حمد بن غانم بن سلطان الهديفي مع معز الحاصل على المركز الثاني في مهرجان المؤسس، وكذلك ابن الشنجل، ابن القمرة، ابن عقيل، هجن السيلية، أبو شريدة، والعديد من الأسماء الحقيقة اللي يشار لها بالبنان من خلال المشاركات. لذلك تفرقت الترشيحات والتوقعات على مسار هذا الشوط. فيه استهداف واضح من محمد بن صالح بن حمد القمرة النابت لانتزاع الرمز من خلال مشاركته بثلاثة أسماء يا أبو نواف. صحيح، أكثر شعار داخل عندنا الليلة شعار القمرة. الشعار هذا ينوقد على الدوحة اللي رشحها أخوي أبو محمد، كذلك سعادة. أعتقد أحد الشرايع الناجحة، دائما شرايع أيضا أبو حمد شرايع قوية ما شاء الله. قلادة أعتقد في رصيد 3 سيارات، ويعول عليها الليلة أنها تكون عند حسن الظن. يعني أنا أتوقع سندوانة جاية أيضا ترشيحاتها وتوقعاتها على الجوال. سلم عليك حمد بن جلال الله سندوانة، ويقول رشحوا بكرة الشنجل في العمانيات. بكرة الشنجل في العمانيات، وجار الله ما رد له الطلب. وش البكرة؟ أعتقد اسمها التماس. كان اسمها التماس. هي عليها ترشيحات، هو بعد يقول له حطوا ترشيح عليه. والله خطيرة. طيب احنا طبعا بنجيها من خلال التفصيل في الأشواط. نعم، بالنسبة أيضا شعار بن عقيل داخل باسمين، يعول على التماس ويعول كذلك على رهن. بقية الأخوان اللي يدفعوا باسم منهم ضيوف اللي لها عدة نقاط، آخرها المحلي السادس. الدوحة ذكرها أخوي سالم، كذلك أيضا الغزيل اللي في رصيدها سيارة بعد. خلينا نقف عند أبرز الأسماء. نعم، أبرز الأسماء. عطني 3 أسماء غير ضيوف. غير ضيوف، وهيلة طبعا في المقام الأول صاحبة الرمز. في المقام الأول وهيلة، من بعد ضيوف. طيب. نعم، من بعد ضيوف. نعم، كذلك جلادة اللي رصيدها 3 سيارات. جلادة، خلاص أقف عند 3 أسماء. سالم السندوانة. الدوحة وضيوف وهيلة.
وهيلة. سالم السندوانة أيضا يستبعد وهيلة من المركز الثاني. توقع الدوحة الأفضلية تكون ضيوف بعد الدوحة، وهيلة تكون في المركز الثالث. ننتقل إلى أرضية الميدان ومع الزميل محمد ابن بريك ونتابع مع آخر المعطيات والمستجدات على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحنية. أسعد الله أوقاتك بكل خير محمد. الترشيحات تختلف في مسار الشوط الأول بالرغم من وجود صاحبة الشلفة الفضية في مهرجان المؤسس، ولا واحد رشحها من المحللين. مساءك سعيد أخوي سالم. بالفعل هذا ما ذكرته سالم وشاهدناه في ترشيحات إخواننا المحللين، ولكن يبقى الجواب على أرضية الميدان بوثامر. مثل ما تشوف هذا الشوط المفتوح، الكل جاهز، الكل مستعد. شوط اليوم الشوط هذا كأنه يعني أكثر من شوط، زحمة مثل ما تشوف سالم، مضمرين حلال، استعداد واستنفار على أعلى المستويات. الترشيحات تختلف ولكن حاملة اللقب موجودة. هذه الذلول في أكثر من مهرجان، وقبل المهرجان المؤسس حاصلة على الشوط الرئيسي أكثر من مرة، فبالتالي هي إذا كانت في مستواها راح تكون رقم صعب الليلة. معي مضمر ضيوف المرشحة أحمد بن سعيد الفزاري. أحمد مساك الله بالخير واستعدادك مع ضيوف لشوط الشلفة المفتوح. الله يمسيك بالنور يا أبو بريك. والله الاستعداد طيب، ونتمنى إن شاء الله ضيوف اليوم تكون في يومها. نعم. وحين مجهزين ضيوف ليوم ذي. محمد بس دقيقة. وإن شاء الله توقعاتك سيناريو الشوط كيف بيكون؟ والله سيناريو الشوط ضغط من أول الشوط إلى خط البودرة. الله يوفقك وفالك التوفيق. والناموس التيم كم توقع الليلة؟ الليلة التيم قوي، بيكسر ال 25. نعم. مع مطاي الشو يا بكسر ال 25، لكن توقع اليوم مطاي الشعبي كسر ال 24 وتيمات يبن قوية. نعم، فالك التوفيق إن شاء الله، والناموس موفق إن شاء الله. آمين إن شاء الله وياك أبو بريك. نعم. البكرة حاملة اللقب وصلت الآن سالم. بنشوف البكرة حاملة اللقب هذه وهيلة، نشوف الذلول هذه ومعها أيضا حمد بن صالح بشريدة. بس مصورنا ننتقل إلى وهيلة حاملة اللقب في أكثر من مرة في المحل الخامس، هي صاحبة هذا الشوط في المهرجان المؤسس، أيضا هي صاحبة هذا الشوط. وهيلة المملوكة لصالح بن حمد بشريدة نشوفها الآن، هذه أمامنا الآن على شاشة التلفزيون. هذه وهيلة، الله يوفقها إن شاء الله الليلة ويوفق كل المشاركين. بس نحاول ناخذ مالكها حمد بن صالح بشريدة اللي متواصل مع وسائل الإعلام الآن، مع وسائل الإعلام وسائل التواصل الاجتماعي. حمد بن صالح بشريدة، بس حياك الله يا حمد وسعداء بوجودك. وهيلة حاملة اللقب في المحل الخامس، صاحبة سيارة أعتقد في المحل الرابع بعد في مهرجان المؤسس. صحيح. نعم. كم سيارة في رصيدها؟ رصيدها موترين ورمز. موترين ورمز. الليلة تشارك في الشوط المفتوح، لكن البكرة ما ترشحت من المحللين. توقعاتك الشوط شوط قوي وفي أسماء قوية، ومع ذلك البكرة ما ترشحت. في شوط قوي، في هجم مشرية. نعم. وبالعكس معناه انها ما ترشحت، مش معناه انها ما هي بكفو. نعم. بس المحللين عندهم معطيات. نعم. يمشون عليها. نعم. والله يوفقنا ويوفق كل مسلم. نعم. في المهرجان الماضي ترشحت؟ صحيح. نعم. وانت دائما الترشيحات يمكن على الاشخاص المشاركين تجعل ضغط عليهم، هل انت تخلصت من الضغوط بما انها ما ترشحت الليله؟ الحمد لله، هذا اول التوفيق بالنسبه لي. فلك التوفيق يا ابو صالح وموفق ان شاء الله. اذا هذه اجواءنا سالم، هذا هو هذه البكره اخطر المشاركات نظرا لانجازاتها سالم ومتواجده في الشوط. اليك الكلمه سالم ولضيوفك الكرام. شكرا يا محمد، وكذلك الشكر ايضا موصول لابو شريده وفالها التوفيق. سيارتين ورمز في مهرجان المؤسس، ولكن كل الأسماء اللي حضرت والشعارات أيضا أسماء لها حضورها ولها تواجدها، ما دخلوها أهلها في الشوط هذا وهو شوط رمز إلا هي كفو لانتزاع الرمز، فلذلك بنشوف المنافسة على أشدها. هل نتوقع أن تكون مستهدفة صاحبة الرمز في مهرجان المؤسس وهيلة؟ أكيد وهيلة صاحبة الرمز، لكن إن شاء الله بيكون من صالحها اليوم أنها ما صبت الترشيحات عليها، تشيل الضغوطات عن راعيها وعن البكرة إن شاء الله في الشوط. نعم. أبو نواف، وين راح تبان ملامح هذا الشوط في ظل وجود 5 ترشيحات؟ ما رايحين نعرف ملامح الشوط الا بعد يمكن دخولنا ال 500 متر الاخيره تتضح الملامح. يمكن الكيلو الاخير يحصرنا بعض الاسماء، نحصر بعض الاسماء بالكيلو الاخير. الكيلو الاخير، ولكن ال 500 هي اللي بتبين عدد الملامح النهائيه. طيب، بناء على معطيات اشواط الفتره الصباحيه شاهدنا احتياطي ومخزون عالي ومنافسه الى اخر الامتار. صحيح. هذا ينعكس على اشواط الفتره المسائيه، اذا لن يكون الحسم الا في اخر 200 300 متر. صحيح. ملامح الشوط تبين من كيلو ونص. هذا شيء طبيعي.
مو من الكيلو الاخير، من الكيلو ونص. نعم. يعني اتوقع انه بيكون في اسماء معينه. من الكيلو ونص راح تعرف المطايا اللي راح ينقسم الشوط سالم قصدك الى مقدمه وهجم في مؤخره الشوط. من الكيلو ونص الحلال اللي بتشوفه على الكادر موجود. من الكيلو ونص. من الكيلو ونص هو الحلال اللي راح ينافس على الرمز. فالهم التوفيق باذن الله. قائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط اللقايه القعدان، شوط الخنجر الفضي، الشوط المفتوح. أنا أنشد نفسي قبل شوي أقول حاجب اللي مرشحه أبو ذيب وينه؟ لأن الترشيحات كلها ذهبت مع منذر عند عبد الله بن صالح الجربوعي المري، حاصل على شوط 12 في المحلي السادس. صحيح؟ صحيح. نعم شكرا يا عبد الله. الشوط 12 في 7:33 و12 جزء من الثانية. منتجنا العزيز دائما ما يسعفنا الحقيقة بالتوقيتات الزمنية ومتابعنا بشكل دقيق. طيب عندنا 16 اسم في هذه القائمة، هذه الأسماء كفيلة بانتزاع الرمز، ولكن الأبرز الآن منذر. نعم. على عجالة أبو نواف. نعم. وش إنجازات منذر وطريقة وطبيعة ركضه؟ طبعا منذر في رصيد السيارة من مهرجان المؤسس، قعود قوي يتميز بمواصلة الأداء على نفس ما شاء الله المنوال. نعم. راعيه اليوم عول عليه أنه يكون صاحب الرمز. كذلك الأسماء الموجودة بجانب منذر كلها أسماء لها إنجازات، منها معزز تقريبا 3 سيارات في رصيده، منها أيضا فتح الخير لرابع على الرمز عند محمد بن طالب بن عقيل، كذلك حاجب مسجل افضل توقيت وسياره في المؤسس، رشح اخوي ابو ذيب لراهد بن بطي زعبي افضل توقيت، مسجل افضل توقيت. حاجب كم توقيته؟ يحضرك؟ لا والله ما يحضرني، لكن هو يمكن تحت 30 تقريبا. والله تحت 30 يعني كاسر حاجز احتمال 37 كان افضل توقيت. وين في المحل السادس؟ في المحل السادس. شوف لنا توقيته يا عبد الله، توقيت حاجب اللي رشحه غانم الهاجري. طيب كذلك ايضا توقيت النجد عندك المستشار ثالث على الرمز المحل السادس. منافس السيل عده سيارات ومنافس. ملبي صالح القمره احد القعدان اللي ينافسنا عندنا هذا الموسم. عساف سالم بن عامر المدهوشي مثل ابناء السلطنه ويعول عليه قعود منافس عده مرات هذا الموسم. كذلك ايضا فرق ثاني رئيس المحل السادس المركز الثاني معزز ذكرناها. جرش عند ناصر بن خليل مسجل تفضيل ايضا افضل توقيت وسياره. مداوي عند سالم بن عنزان احد القعدان اللي ينافسنا عندنا في الموسم. كذلك بركان بن مريزيق وشغموم في رصيد سيارتين. ممتاز. قعود زقيبه. هذه الاسماء الموجوده ومنذر هو الابرز فيها. ابرز من حيث من حيث الترشيحات. نعم هو الابرز من حيث الترشيحات. سالم السندوانه منذر. نعم. على حسب الركض اللي شفناه منذر من اقوى القعدان وكل القعدان كلها. وش الاخطر على منذر؟ والله شوف منذر عندك من اقوى القعدان. الاخطر عندك حاجب يكون المستشار وحاجب. المستشار عند عبد الرحمن بن حمد ثالث على الرمز في المؤسس. ثالث على الرمز في المؤسس. ومنذر ثالث على الرمز صاحب سيارة. طيب وفتح الخير رابع على الرمز في المؤسس. حاجب في المحلي الخامس 7 و2 و27 7 و22 اي 22 نعم. ذكرت جزء من الثاني مش المحلي السادس في المؤسس. نعم عبد الله. المحل الخامس 7 والمحل الخامس 7 و22 و8 او 97 جزء 78 جزء ما شاء الله تبارك الله. وفاله التوفيق باذن الله حاجب وكذلك اللي رشح حاجب غانم الهاجري. خلونا ننتقل الى اشواط العمانيات، يمكن ايضا الوقت داهمنا. انتقل الى قائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط اللقايه الكاره العمانيات.
إذا مشاهدينا الكرام 14 اسم في هذه القائمة الأبرز التاريخية وبدل العمانيات التاريخية في الإنتاج. التاريخية في الإنتاج. نعم. التماس التماس عليها 5 ترشيحات وترشيح واحد على إثبات من غانم الهاجري أبو نواف. نعم. الأبرز في هذا الشوط شوط العمانيات أيضا عدة أفكار ولهن نعم. إنجازات عديدة، منهن التماس اللي انتقلت مبلغ كبير لعزبة الشنقل بعد تعزيز مشترياته وعزبته في رصيدها 3 سيارات. هي الأبرز من حيث الترشيحات، نتمنى لها إن شاء الله. فنون كذلك صاحبة الشوط الأول رئيس المحل السادس في العمانيات موجودة وباكرة لا يستهان بها، لها عدة مشاركات ومنافسة قوية. مذيار لا عطني بس الأبرز أبو نواف من وجهة نظرك. أبي 3 أسماء. التماس نعم فنون وكذلك أيضا إثبات اللي أخذت رمز المؤسس. رمز المؤسس. سالم اللي أخذت رمز المؤسس ولا فنون ولا التماس من وجهة نظرك؟ من وجهة نظري التماس، إثبات، مذيار هي السلية. إذا يستبعد فنون. صاحبة الرمز والثاني على الرمز نعم. موجودة كلهم اللي على الرموز. نعم. اللي هو التماس، إثبات ومذيار. مذيار هذا في شوط العمانيات. ونتمنى التوفيق للمذيار الدعبة. مذيار الدعبة صالح بن راشد. أنا رشدك يا أبو راشد مع مذيار إن شاء الله. ونتمنى ايضا التوفيق لممثلنا ابن السلطنه عيسى الشالولي متواجد في الشوط. يستاهل وفاله التوفيق. الشالولي الجحافي. تبغى يسبق ولا الدعبه يسبق؟ مع الشاهينيه. والله كلهم هذا الزملاء. لا تقول كلهم، لا عطنا واحد. الدعبه يسبق ولا الشالولي يسبق عندك؟ والله هذيك تمثل الوطن وهذه تمثل الزملاء، كلهم ان شاء الله نتمنى لهم التوفيق. عطنا مطيه ان شاء الله تسبق المرشحين. ان شاء الله المرشحينها تسبق. فالهم التوفيق باذن الله. خلونا ننتقل الى قائمه باسماء اللقايه القعدان العمانيات. الندرة في هذه القائمة 14 اسم. أبرز الترشيحات ذهبت مع منادي، ما عدا فهد المهندي يروح مع صوغان لترحيب بن حمد بن نايفة الهاجري. صوغان ينترشح والشعار أيضا ينترشح، ولكن شعار القمرة خطير مع منادي. 5 ترشيحات. سالم السندوانة. إنجازات منادي صاحب رمز المؤسس، أتوقع بعد في رصيده أكثر من سيارة. بالنسبة للشوط فيه 14 قعود، لكن نظرا لضيق الوقت فأعطيك أبرز القعدان. منادي يعني صاحب القمرة، طرق ثالث على الرمز، وطرق ثالث على الرمز، شاهين رابع على الرمز مع محمد بن ناصر الشنجل، فولاد مع محمد بن علي بن حمد بن علي المري خامس على الرمز. 3 أسماء سالم. نعم. منادي منادي عندك في هذا في المقام الاول. في المقام الاول منادي. الثاني صوغان عند ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفه صاحب سياره في مهرجان المؤسس. والحذر مع منصور بن محمد منصور السيف الخيرين صاحب شوط رئيسي في المحل السادس. ممتاز. سالم السندوانة استبعد طرق اللي حاصل على المركز الثالث في مهرجان المؤسس على رمز. صحيح الشوط مالي بالاسماء. ما استبعدت انا. وما استبعد لك انا. انت قلت عطني 3 اسماء. الابرز. استبعدت 14 قول. لا هذا الابرز. انت قلت لي الابرز، ما قلت انك استبعد. لا انا سؤالك ما كان واضح. هل سؤالك يا سالم السندواني وش تستبعد؟ انا اقول لك تقول لي وش اهم 3 اسماء. ابرز 3 اسماء بناء على معطياتك. الابرز طرق ليش؟ وطرق ماخذ الثالث على رمز. طيب عطني اسامي، قول لي 5 اسامي 6 اسامي. لا ما في 5، انا ب 3 اسامي. طيب عطني انجازات الحذر. الحذر رئيسي المحل السادس كان عند الحذر. محل السادس. نقطة في المحلي. هذا ثالث على رمز. من وجهة نظرك من الابرز سالم السندوانة؟ والله في هجن طال عمرك تجيبه رمز والمحل السادس ما تسوي شيء ضالع ولا مريضه. ممكن ما اقدر ارشحها انا وهي مريضه. وفي هجن دخلت مثلا في رموز ومن بعدها ارتفاع مستواها وشاركت المحل السادس واثبتت الدار. طيب ابو نواف عطني 3 اسماء. منادي الحذر صوغان نفس الاسماء ولكن تغيير. بضيف لك عليه انت المراكز. لا احنا نبي شاهين الشنقل ايضا من ضمن الاسماء.
نبي ابرز 3 اسماء في هذه القائمه. اذا لا شاهين الشنقل 14 اسم في هذه القائمه. بالنسبه لسالم السندوانه وابو نواف يتفقون على 3 اسماء فقط في ظل وجود 14 اسم. 11 اسم لن تكون من ضمن المراكز ال3 الأولى من وجهة نظرهم. منادي، صوغان، الحذر، وفالهم التوفيق جميعا من خلال هذه المشاركة. خلونا ننتقل إلى أشواط الإنتاج وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط اللقاية البكار. إذا مشاهدينا الكرام، هذه هي أشواط الإنتاج الأبرز التاريخية، وبدل رشحها سالم السندوانة وكذلك غانم الهاجري، حاصلة على الشوط الرئيسي في المحلي السادس. بدل توقيتها الزمني 25 47 جزء من الثانية، توقيتها أيضا قوي. التاريخية حاصلة على الشوط رقم 23 في المحلي السادس أيضا. الدانا حاصلة على الشوط رقم 25 وكذلك أيضا في المحلي السادس. أبو نواف، أهم وأبرز الأسماء في هذه القائمة 3 أسماء. نعم، 3 أسماء تاريخية اللي رشحناها. تاريخية. نعم. كذلك أيضا بدل موجود عندنا في المنافسة. مصادر القمرة من ضمن الأسماء اللي إشار لها. الصيدلية عند ابو شريده ايضا بكره منافسه. اعطني اسم ثالث. نعم، اسم الثالث خلاص تملأ 3. من اللي هو التاريخية وبدل؟ مصادر. نعم. عند شعار القمرة تصب عليه الترشيحات ما شاء الله تبارك الله، هو شعار خطير مثل ما ذكرنا، وكذلك يمتلك الندرة ويحرص دائما على الأسماء القوية من خلال هذه المشاركات. سالم السندوانة 3 أسماء تاريخية، بدل ومصادر. بالنسبة لأبرز الأسامي، نعم، عندك بدل والتاريخية وعسلو. تاريخية وعسلو. محمد بن خالد. صاحب السيارة بعد. صاحب السيارة. أنا إلى الآن ما شفتها بالقائمة. الورقة الثانية. الورقة الثانية، سوري أنا شبكت على الورقة الأولى، أدورها هي موجودة. محمد بن خالد بن عبد الله العطية. عسلوه أيضا رقم مطية 26، ويتم ترشيحها من قبل سالم السندوانة لانتزاع الرمز. من الأقوى من وجهة نظركم؟ شوط. الأقوى شوط ولا هو لا، بكرة؟ المفتوح ما نختلف عليه. مفتوح دائما نعتبره هو أبرز وأقوى الأشواط، لكن شوط الإنتاج اللقاية البكار ولا شوط العمانيات اللقاية البكار؟ والله على حسب، هذه وجهة نظر. على حسب النوعية الموجودة. لا تقول لي على حسب النوعية الموجودة. أتوقع أن شوط العمانيات. شوط العمانيات لأن فيه شراية وفيه إنتاج. شراية وإنتاج. أنا أتكلم على فئة، أتكلم الآن على فئة عمانيات. احنا دائما نقول أن أو المتعارف عليه بشكل أكبر أن المفتوح هو أقوى من شوط العمانيات من ناحية التوقيتات الزمنية والسبك. بعض الأحيان يحدث العكس. يقول لك أنها أخف. صحيح. ولكن الآن بعض الأحيان يعني حالات صحيح. نادرة مش حالات مستمرة. صحيح. كذلك الأسماء اللي موجودة في شوط العمانيات بعد أسماء كثيرة. احنا ما نتكلم على أسماء الآن أبو نواف، نتكلم على مبدأ. نعم. على وجهة نظر. نعم. العمانيات ولا شوط الإنتاج سالم السندوانة؟ أبو نواف يروح مع العمانيات. في الأشواط هذه ولا بشكل عام؟ بشكل عام. بشكل عام أنا أشوف الإنتاج أقوى. الإنتاج أقوى. ليش سالم السندوانة الإنتاج أقوى؟ هل لأنه أيضا يعتبر أقرب للمفتوح؟ هو أقرب، والشيء الثاني شوف أنه طال عمرك العام والسنة هذه أكثر المطالع طلعت من الإنتاج خذت رموز في أشواط المفتوحة. في الأشواط المفتوحة. نعم. وفي عمانيات خذان في الأشواط المفتوحة. إيه، لكن احنا نتكلم الأغلبية للإنتاج. ما تقدر تحصرها في قاعدة يا أبو. ما يصير.
يجيك من الانتاج ويجيك من العمليات. انت لو ترجع للتاريخ تلاقي افضل التوقيتات الزمنيه مع الاشواط المفتوحه، واكثرها اشواط مفتوحه، وتابعنا. لكن العمانيات يجي منها من يقتنص، يجي منها من يكسر التوقيت. صحيح. لا. طيب انت لو قارنت ما اكسر عمانيه، عطني عمانيه اكسر التوقيتات الى الان اصبحت حدث الى تاريخنا اليوم. عندنا العام على حدث توقيت حدث تاريخي. لا حدث سجلت الجزيرة، الحدث واحد هو مع من؟ حدث واحد راح عند الجزيرة. مع من؟ طيب هذا وحده مع حدث المفتوح. انت لا تقارنها لا انا اقارنها بالطريقه هذه، انا اقارن بالكم والكيف والكميه. اعطيك على سبيل المثال عتيم حلو افضل توقيت في سن اللقايه وخذ الشوط المفتوح وانتاج ام الزبار. انتاج ام الزبار لا يختلف اثنان على الانتاج ياتي من كل مكان. نعم. فانا اقول لك الانتاج رعب المسند العام اللي شراه من عند الشهواني، شراه من شوط الانتاج، خذت الشوط المفتوح. طيب عجيب. هو انت لو رجعت الحلال خذته وهي شريه وعدد الاشواط اصبحت في الشارع، عدد اشواط الانتاج. طيب ما فينا انت الان تقول لي العمانيات افضل من الانتاج في التوقيتات الزمنيه. انا اقول لك بحكم انت سالتني عن الشوط الليلي. انا اقول لا، انا اقول لك الاقوى. لا مش انا اقول لك الاقوى بشكل عام على حسب النوعيه. اذا كانت عمانيه موجوده ودخلت شوط رئيسي نتكلم على نوعيه. احنا نتكلم لا يا ابو هو يقول بشكل عام. بشكل عام. طيب بشكل عام انا اقول لك على حسب نوعيه المطيه يا ابو. رجعنا على نوعيه المطيه. اذا ما في قاعده. لا قاعده. لا في قاعده. الشوط الانتاج يقرب الاغلبيه على حسب الكميه. كم انت تجي بنسبه تناسب. انت الحين طول لي بالك عشان تفهمنا بس ابو. انت مو فاهمنا ترى. احنا نتكلم على القوه. دائما احنا نعرف ان الشوط المفتوح اقوى من شوط العمانيات، قاعده لا يختلف عليها اثنين. لا يختلف عليها اثنين. هذا عندك من طيب نعم. احنا نقول في اشياء نادره تصير يا ابو نواف، نقول بشكل عام بشكل اكثر. هذا الاغلب، لكن نسبه التناسب كم العمانيات اللي يركضون وكم المفتوح اللي يركضون. نقول الاغلب في نسبه تناسب. اذا هو الابرز، اذا كان هو الاغلب اذا لا، يعني هي الابرز، يعني الشوط المفتوح هو الاقوى اذا كان هو الاغلب على قولتك. انا الان اتكلم من الاغلب ايضا في العمانيات ولا الشوط الانتاج، من يشوف انها اقوى انت من وجهه نظرك؟ طيب انا بعطيك كلام. لا تقول لي بكلمك في نقطه. كم اللي دخل من العمانيات في الشوط المفتوح؟ احنا نتكلم بشكل عام. طيب احنا نتكلم بشكل عام، انت من وجهه نظرك من الاقوى؟ شوط العمانيات ولا شوط الانتاج؟ من وجهه نظرك بس. دائما شوط العمانيات او الانتاج، والانتاج ترى هو اللي يروح سواء في العمانيات ولا في الشرايف كلها جت من الانتاج في الاساس. شلون كلها جت من الانتاج وراح الحين ضرب لي سالم ضرب على رعب. طيب رعب جابت افضل توقيت، راحت بعد ما انتقلت ملكيتها وصارت شريه ما صارت انتاج. في الاول كانت انتاج، كل الحلال اللي قبل رجعت له بتشوف انتاج. احنا ما انتقلت ملكيتها. احنا نتكلم بعطيك امثله واجد. هو نواف ما فهمنا الى الان. احنا نقول من تشوف انه اقوى كمستوى؟ شوط عمانيات الان عندي شوط عمانيات وشوط انتاج، من تشوف انها اقوى؟ العمانيات. انت تتكلم الحين على شوط انا اتكلم بشكل عام. بشكل يعني عام وجهه نظرك دائما بشكل عام. انا اقول لك القوه. شوط العمانيات بعض الاحيان يكون في ندر وفي شرايع عمانيات. لا فهمتك، في ندر ويسجل افضل من الانتاج. احنا ما نتكلم عن والانتاج صحيح انه فيه تهجين وفيه عمانيات، لكن يكون على المنتجين. هو يمكن لو تغير السؤال ايسبق العمانيه او المهجر؟ لا ما يحتاج. هذا هو السؤال. انت شو تشوف الانتاج ولا العمانيات؟ لا انا اشوف الاغلبيه عند الانتاج. نعم. طيب. خلونا نروح لقائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط الانتاج اللقايه القعدان. إذا مشاهدينا الكرام هذه قائمة بأسماء الهجن المشاركة. الأبرز في الترشيحات هو نجد ومتعب وكذلك هياض، ولكن نجد عليه 4 ترشيحات توقعات لانتزاع الخنجر الفضي. سالم السندوانة، نجد هو الأبرز فيما يخص الترشيحات. نجد صاحب أفضل توقيت المحل السادس، هو حاصل على أفضل توقيت. أفضل توقيت 7 و29 جزء من الثانية. اتوقع في شوط القعدان هو افضل توقيت. نعم 7 و29 جزء من الثانيه. نعم. عندك هياض حاصل على الرابع على الرمز في مهرجان المؤسس. هياض. نعم. عندك مرمر لعبد الله بن راشد الزقيبه صاحب رمز العام الماضي وعنده منافسات السنه هذه. ومتعب عند سالم بن الزيوح صاحب سياره. فبشكل عام يمكن ابرز اسامي عندك كلها ترشح القعدان. عندك ابن عقيل طاش بالشيب وبرق، ومن بعد عنده منافسات قويه.
لكن الترشيحات انصبت بين نجد وهياض ومتعب. نجد وهياض ومتعب. نعم. ولكن الابرز مثل ما قلنا نجد. نجد في الترشيحات هو الابرز بالاسامي وافضل توقيت. ومن وجهه نظرك؟ من وجهه تشوف نظري هياض انه هو الافضل. انا اشوف ان هياض تعطي الافضليه لهياض. نعم. طيب هياض وكذلك متعب وايضا نجد. المركز الثاني من بعد هياض؟ عندي في الترشيح نجد. نعم نجد. والثالث؟ متعب. متعب. ابو نواف. نعم. نجد في المقام الاول. نجد في المقام الاول فيما يخص الترشيحات. نعم. هياض في المقام الثاني. هياض. نعم. في المقام الثاني. كذلك بديع عبد العزيز بن خالد العطيه. بديع. نعم. بديع عند عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه. انجازاته بديع هو مش من ضمن الاسماء الموجوده. لما انجازاته بعود ابو رصيد السياره ومنافس في الموسم من ضمن الاسماء اللي ترشح في رصيد السياره. واليوم تابعنا شعار محمد بن خالد ايضا الفتره الصباحيه مبدع وقد يكون انه له مردود ايجابي على الفتره المسائيه. ممتاز. اذا هذا فيما يخص الاسماء. وين راح تبان ملامح هذا الشوط؟ والله التنافس يعني والغموض يغلب الشوط اكثر من بقيه الاشواط. يمكن الاسماء اللي فيها ليش الغموض يغلب الشوط هذا وهو الابرز نجد في الترشيحات؟ كل ابرز نجد في الترشيحات لكن الاسماء قريبه له والعدد كثير اللي في الشوط ايضا. عدد كثير يمكن التغيير ياتي في اي لحظه. ومتقلبات الشوط تستمر يمكن عندنا. طيب عندنا شاهين بعد اللي هو الشرقي. اي موجود سابق الشوط الاول الرئيسي. نعم. مثل ما قال عبد الله. صحيح. موجود. مدى خطورة هذا القعود على الشوط؟ نعم. مدى خطورته على الشوط؟ شاهين والله انه ادى على اداء المحلي من ضمن الجلدان اللي بيدخل في المثلث الذهبي. نعم. بيض الله وجيهكم وخلونا ننتقل لمتابعة أشواط الفترة المسائية. نلتقيكم غدا بإذن الله. شكرا لأبو نواف، شكرا أيضا لسالم السندوانة. بكرة كذلك راح يكون عندنا العديد من الأشواط اللقاية بكار الأشواط المفتوحة. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين. نشوفكم بكرة بإذن الله. إلى اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نرحب بحضراتكم ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام على شرف سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، في رابع أيام هذا المهرجان، يوم اللقاية وأشواط الرموز لهجن أبناء القبائل. أنتم على موعد مع إقامة 18 شوط تستهل بأشواط الرموز الستة الرموز الفضية. هذا هو الشوط الأول الرئيسي، شوط الشلفة الفضية للقاية البكار. يستعد مشاهدينا الأعزاء على الهواء مباشرة للانطلاق. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول، هذا الشوط الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. ينطلق شوط الأشواط، ينطلق الشوط المفتوح، ينطلق هذا الشوط القمة مع هذه الأسماء القمم الحاضرة والمتواجدة في هذا الشوط الأول الرئيسي. في هذا الشوط الأول الرئيسي أقوى أشواط اللقاية، الأشواط المفتوحة. إذا تشارك في هذا الشوط ما يقارب 22 بكرة متواجدة. رشح من رشح ولم يرشح من لم يرشح، والعلم عند الله سبحانه وتعالى. أنت تريد أيها المشارك وأنا أريد، والله سبحانه وتعالى يفعل ويشاء ما يريد. إذن
مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول تسيطر على شوط الشلفة الفضية، تسيطر على المركز الأول الغزيل لمحمد بن سريع بن حطاب الكعبي مع المركز الأول مع صدارة الشوط. مضمر سعيد بن بطي الزعبي المغامر يغامر مع بداية هذا الشوط. ننتقل إلى المركز الثاني ومن تحتل المركز الثاني وتتقدم تصل التماس لمحمد بن طالب بن عقيل، يصل شعار البرنس مع المركز الثاني. دور المركز الثالث تصل سعادة لمحمد بن صالح القمرة، حصل دخول وانطلاق من قبل جلادة لسعود بن صالح القمرة، خطفت المركز الثالث. المركز الرابع تصل وتتقدم على المركز الرابع عند الشنجل من خلال الشعار لمحمد بن ناصر الشنجل، الشعار المهيب يتقدم مع المركز الرابع. بينما المركز الخامس عروب لراشد بن حمد بن جار الله المري مع المركز الخامس بن هديبان. أبناء الكويت حاضرين متواجدين، الشلفة الفضية بالانتظار يا مضمرين، إضافة إلى الشلفة الذهبية، إلى الشلفة الغالية، شلفة حضرة صاحب السمو الأمير الوالد في مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد. غالية هذه الشلفة، تحمل اسم غالي على قلوب المشاركين. إضافة إلى الشلفة هناك $500,000 ريال في الانتظار، 500,000 ريال جائزة نقدية قيمة مع الشلفة الفضية لمن في هذا المساء، لمن من هؤلاء المضمرين. مقدمة الشوط، الله يا سلام، محبة على المركز الأول لمحمد بن ناصر الشنجل، تسيطر على المقدمة. بينما الغزيل لمحمد بن سريع بن حطاب الكعبي مع المركز الثاني. بينما بن هديبان عروب راشد بن حمد بن جار الله بن هديبان ضيفة عزيزة عانية من دولة الكويت الشقيقة المركز الرابع. تصل وتتقدم جلادة لسعود بن صالح القمرة. بينما المركز الخامس يصل شعارك يا البرنس جار الله بن محمد بن عقيل، يقدم لنا التماس مع محمد بن طالب بن عقيل. ارصد يا مخرجنا العزيز وصول وهيلة حاملة اللقب إلى المركز الخامس. مرحبا يا وهيلة، مرحبا بهذا الوصول الميمون. سيارتين في الرصيد، بطلة هذا الشوط في السباق المحلي الخامس وبطلة هذا الشوط في مهرجان المؤسس، وبالتالي هي مرشحة ترشيح قوي لانتزاع الشلفة، لاختطاف الشلفة. وهيلة تنتقل من المركز الخامس إلى الرابع مباشرة، وعين الوهيلة على الشلفة الليلة، على الشلفة مع صالح بن حمد بوشريدة يتابع وهيلة في هذا الشوط. العودة إلى المركز الأول، العودة إلى ضيفة الميدان، عروب مع المركز الأول، عروب مع صدارة الشوط، حاصلة على نقطة في السباق المحلي الماضي، ورصيد عروب مليء بالإنجازات، وبالتالي ترشح نفسها في هذا الشوط الملتهب، شوط الشلفة يا مضمرين. بن حطاب الكعبي مع المركز الثاني، الغزيل تتغزل بالمركز الأول مع المركز الثاني في هذه اللحظات. بينما دور السندباد القطري مع المركز الثالث، صالح بن حمد القمرة يقدم لنا جلادة على المركز الثالث. وهيلة وصلت ضيوف، أحد أقوى المرشحات، أحد أبرز المرشحات على المركز الخامس. ضيوف تتقدم، ضيوف تتسلل لراشد بن سالم بن محمد الغيثاني مع المركز الخامس. أحمد بن سعيد الفزاري يتابعها في التضمير. العودة إلى مقدمة الشوط، عروب مع المركز الأول، راشد بن حمد بن هديبان يتابع عروب بن هديبان مع المركز الأول. المركز الثاني الغزيل محمد بن سريع بن حطاب الكعبي. المركز الثالث تصل جلادة لسعود بن صالح القمرة. المركز الرابع تصل فيه ضيوف أبرز المرشحات، راشد بن سالم بن محمد الغيثاني. بينما المركز الخامس رهن لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل. البرنس ينضم إلى دائرة المنافسة. عادت وهيلة على المركز الخامس، عادت وهيلة. ياهي معركة طاحنة على اختطاف الشلفة. لمن الشلفة يا مضمرين؟ لمن ناموس الشوط يا متابعين؟
ما زالوا أبناء الكويت متمسكين متشبثين بالشلفة في الشوط المفتوح. عروب يا عرب مع المركز الأول، الكيلومتر الأخير. يلا يا أبو هلال حافظ على الشلفة، لا تروح الشلفة. هالميدان الشهيد يتابعون الموقف، يراقبون الموقف. الكعبي الغزيل بقيادة المغامر تتسلل بقيادة سعيد بن بطي الزعبي، وانطلقت عروب. سندباد قطر يصل، السندباد يصل، الله يصل الهديفي مع المركز الرابع. ولكن أبناء الكويت أبناء ميدان الشهيد مع أبو هلال مع بن هديبان مع عروب تستميت عروب على الشلفة. الهديفي حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، والسندباد القطري صالح بن حمد القمرة مع المركز الثاني. يا هو شوط الهديفي، ولكن الكعبي والمغامر. غامر يا المغامر. سعيد بن بطي الزعبي يقود الغزيل لبر الأمان. محمد بن سريع بن حطاب الكعبي مع الشلفة شحانية إلى الكعبي. الغزيل تختطف الشلفة. بوغانم غادم الهديفي، ولكن الغزيل حسمت الشوط. يا سلام، حسمت الغزيل مع الكعبي. تهانينا والناموس لمحمد بن سريع بن حطاب الكعبي. المركز الثاني معزة لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. المركز الثالث طوع لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي. المركز الرابع عروب لراشد بن حمد بن جار الله المري. المركز الخامس وصلت وهيله صالح بن حمد بوشريده. إذن هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم. والغزيل تنتزع الشلفة الفضية في الشوط المفتوح مع مالكها محمد بن سريع بن حطاب الكعبي بقيادة سعيد بن بطي الزعبي المضمر المغامر، من غامر مغامرة ناجحة في هذا الشوط المفتوح في أقوى أشواط اللقاية. تهانينا والناموس لمالك الغزيل محمد بن سريع بن حطاب الكعبي. تهانينا نزفها على الهواء مباشرة لمحمد بن سريع بن حطاب الكعبي مالك الغزيل، من انتزعت واختطفت الشلفة الفضية في هذا الشوط المفتوح. تهانينا والناموس. هذا هو ملخص الشوط، وتوقيت زمني مميز يسجل مع الغزيل في هذا الشوط القمة. 7 دقائق 26 ثانية 81 جزء من الثانية هو التوقيت الزمني لراعية الشلفة الغزيل. تهانينا مرة أخرى لمحمد بن سريع بن حطاب الكعبي المركز الثاني، اللي ما قصرت قدمت عرض تشكر عليه معزة. قطعت المسافة في 7 دقائق 27 ثانية 19 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. وسلام يا المعيدر سلام. التهاني أيضا لزيد بن نديله من قاد معزة في هذا الشوط المركز الثالث. المركز الثالث طوع قطعت المسافة في 7 دقائق 28 ثانية 91 جزء من الثانية. تهانينا لسالم بن عامر المدهوشي. تتواصل مشاهدينا الاعزاء والحفل الكريم اشواط الرموز. شوط الخنجر ينطلق، والى الكلمة لاخي وزميلي مطلق العنز. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. أسعد الله مساء حضراتكم دائما بالناموس والفرح والسرور. أحييكم بدوري أنا في هذا المساء المميز
المساء الرئيسي، المساء الأروع ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. اليوم هو يوم خاص بلقاء أبناء القبائل والخمسة كيلومترات. أحييكم وأرحب بحضراتكم أجمل وأطيب التحايا في هذا اليوم الخاص بسن اللقاية، انطلاقة موفقة إن شاء الله لهذا الشوط الرئيسي، بعد أن نهني الكعبي خاطف الشلفة قبل لحظات بشعار محمد بن سريع بن محمد الكعبي الغزيل خاطفة الشلفة في الشوط المفتوح بقيادة المغامر سعيد بن بطي الزعبي الذي قادها إلى بر الأمان، قادها إلى الناموس، قادها إلى الشلفة في أمسية ولا أروع عند الكعبي. ننطلق مع هذا الشوط يا أخواني اللي لا يقل أهمية عن شوطنا الماضي، شوط خنجر فضي مفتوح للقعدان 5 كيلومترات مع الخنجر 400 ألف ريال قطري لصاحب المركز الأول. جائزة ضخمة رصدت لهذا الشوط. خلونا نشوف المراكز ونعد المراكز على حضراتكم. المركز الأول لمن؟ المركز الأول السيل مرحبا بالسيل حمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي. اسم خطير هذا الاسم البريدي على المركز الأول يقود الأسماء. بينما المركز الثاني شعار البرنس اللي أرحب فيه في هذا المساء، أرحب بالبرنس وبحضوري في هذا المساء مع هذا الشعار وهذا فتح الخير محمد بن طالب بن محمد بن عقيل آل نابت على المركز الثاني. المركز الثالث منذر وخطير منذر على المركز الثالث في رصيد 3 سيارات. هذا القعود خطير شعار بالعرج على المركز الثالث، وعبد الله بن صالح بن سعيد بالجربوعي المري على المركز الثالث. المركز الرابع عساف القادم من السلطنة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. هذا المدهش على المركز الرابع. بينما شعار الامبراطور يتقدم وينطلق على المركز الخامس واسمه فرق وشعار الامبراطور عليه وجابر بن ناصر بن عبد الله الطريبيل المري على المركز الخامس. هذا النداء يا اخواني، هذا النداء الاول، هذا النداء لهذه الاسماء التي تبحث عن الخنجر، تبحث عن الناموس، تبحث عن الانتصار، تبحث عن الفوز، عن شوط رئيسي، عن شوط رئيسي في هذا المهرجان الغالي، المهرجان الأروع، المهرجان الأضخم، المهرجان الذي يترقبه أبناء الخليج، تتابعه العيون عبر شاشات قناة الريان الفضائية وقنوات الدوري والكاس. هذا الحدث المهم، يتابعون هذا الحدث المهم هنا بمنطقة الشحانية في دوحة الخير. يا سلام، تقدم الامبراطور يتقدم، ينطلق إلى المركز الأول. وهذا هو فرق على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط. يقود الأسماء على المركز الأول يتقدم فرق بشعار جابر بن ناصر بن عبد الله الطريبيل المري، ولكن منذر الجربوعي، منذر بالعرج وفتح الخير يترقب الموقف، يحاول يخطط البرنس لخطف هذا الرمز الغالي، غالي عند البرنس هذا الرمز. ومع الرمز ماذا؟ 400 ألف ريال قطري، 400 ألف ريال قطري، جائزة ضخمة يا أخواني. من سعيد الحظ الليلة؟ من هو الذي سينتزع هذا الرمز وهذه الجائزة الكبرى؟ المركز الرابع تقدم إلى المركز الثالث. في أول نداء رسمي تدخل محمد بن علي بن محمد الغفراني المري، وخطير خطير خطير خطير. المركز الرابع فتح الخير بشعار البرنس. المركز الخامس هنا السيل حمد بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي، ووصل
أبناء الكويت، وصلوا أبناء الكويت وتقدم شغموم، ولع الشوط، دخن الشوط، الله الخنجر والكوع الأخير إلى أين يا بن بريك؟ إلى خط النهاية، إلى الخنجر، هلموا إلى الخنجر، انطلقوا إلى الخنجر، الخنجر الخنجر، شغموم شغموم، وتقدموا أبناء الكويت مع فخر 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 القادم من ميدان الشهيد فهد الأحمد الصباح هناك في دولة الكويت الشقيقة، حاضرا ومنطلقا ومندفعا مع هذا الاسم الكبير، باحثا عن ماذا؟ باحثا عن خطف هذا الشوط الرئيسي. يا له من فخر يا راعي فخر، يا له من ناموس، يا له من إنجاز، يا له من تاريخ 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 تاريخ. شوف المركز الثاني، شغموم شغموم، الشعار الشطرنجي قادم قادم، صالح بن راشد بن محمد الزقيبة مع المركز الثاني. الخنجر بان الخنجر المدهوشي، خطير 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 على المركز الثالث، قادم مع عساف يا ابو هلال يا ابو هلال يا ابو هلال. الخنجر أبناء الكويت، أبناء الكويت، الكويت الحبيبة، الكويت الغالية، الكويت مع هذا الشعار، مع هذا الشعار، مع فخر فخر ولا أروع يا ابو هلال، فخر ولا أروع. أبناء الشهيد نزف لكم الناموس على الهواء مباشرة، على الهواء مباشرة. حيوا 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 فخر، حيوا فخر، حيوا فخر، حيوا فخر يا ابو هلال يا ابو هلال، المدهوشي المدهوشي، ولكن فخر فخر ولا اروع، ناموس ولا اروع. انتصار للكويت للكويت للكويت، حيوا الكويت حيوها، يا سلام. فخر راشد بن حمد بن جار الله المري. المركز الثاني، المركز الثاني عساف سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. المركز الثالث، المركز الثالث بركان محمد بن ناصر بن عبيد آل مريزيق المري. المركز الرابع شغموم صالح بن راشد بن محمد الزقيبة. المركز الخامس، المركز الخامس معزز محمد بن فهيد بن محمد آل زبدان المري. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار، البحث عن الفخر، البحث عن الانتصار، البحث عن الفوز، عن ناموس يفتخر فيه صاحب المركز الأول إلى الأبد. هذا هو الشوط الرئيسي المفتوح، فخر وانتصار يحققه أبناء الكويت، ونهدي لهم ناموسا مسائيا في شوط رئيسي مفتوح. سلام للكويت، سلام سلام لميدان الشهيد فهد الأحمد الصباح، وتهنئة لمالك فخر على هذا الفوز. 7 دقائق 28 ثانية 86 جزء من الثانية. هذا هو فخر راشد بن حمد بن جار الله المري، تهانينا والناموس على هذا الفوز. المركز الثاني 7 دقائق 29 ثانية 78 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني عساف سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. المركز الثالث، المركز الثالث بركان محمد بن ناصر بن عبيد آل مريزيق المري. التوقيت الزمني 7 دقائق 32 ثانية 56 جزء من الثانية. هذا هو صاحب المركز الثالث بتوقيته الزمني. إذن ناموس نهديه لأبناء الكويت، أشقاؤنا وأحبابنا وأصدقاؤنا، نهديهم ناموسا في شوط رئيسي مفتوح على الهواء مباشرة. سلام للكويت، سلام على فوز فخر بالخنجر الفضي في الشوط الرئيسي المفتوح. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام أينما كنتم، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.
من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا المهرجان الغالي، المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة، على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. على بركة الله وتوفيقه ينطلق متابعين الكرام. الشلفة الفضية للقاية الابكار العمانيات، ومن مسافة 5 كيلومترات أتقدم مباشرة مع المركز الأول. هنا حدث بن دلموك، تتقدم مع المركز الأول، يتقدم بن دلموك حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك على أول الأسماء، يتحكم بهذا المسار قائدا لهذه الأسماء الكبيرة. المركز الثاني مركز الوصافة، هنا شعار ملك السيوف مع ريبة ربية مع المركز الثاني. ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا ربية. راشد بن بط الزعبي يتقدم الشرس على ثاني الأسماء مع ربية. المركز الثالث هنا فنون، هنا بن جهويل سعد بن محمد بن سالم بن جهويل من يقدم لنا أجمل الفنون. هنا في شوط النخبة، نخبة العمانيات اللقاية، نخبة الابكار في هذه الشلفة. الجميع طامحون لهذه الشلفة الغالية في هذا المهرجان الغالي. المركز الرابع هنا جبارة حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري يتقدم مع المركز الرابع، يقدم لنا جبارة. المركز الخامس الله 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 الله، مرحبا بإثبات اليوم، إثبات الوجود يا الزعبي، اليوم إثبات الوجود. هنا إثبات صاحبة شلف المؤسس تتقدم هنا بشعار راشد بن حزام بن راشد الزعبي، وأيضا وصل المهيب، وصل شعار الشنجل. هنا التماس محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. ولع الشوط، ولع الشوط، ولعت الشلفة، ولعت. الله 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 الله، مع هذه الأسماء الكبيرة، مع هذه الشعارات التاريخية. أعود مع المركز الأول، أعود مع بن جهويل من يقدم لنا أرقى الفنون، أعتى الفنون في شوط الفنون. الله الله، سعد بن محمد بن سالم بن جهويل النابت المري يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني وصلت ربية مع المركز الثاني، ربية ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند ملك السيوف الشرس في التضمير. راشد بن بطي الزعبي يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت التماس، مرحبا بالتماس. محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. وصل المهيب، هنا شعار المهيب، شعار الشنجل على ثالث الأسماء. إثبات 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 مع المركز الرابع راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الخامس هنا تذكار محمد بن سعيد بن محمد الخيارين، يتقدم الخيارين، يتقدم مع تذكار على خامس الأسماء. ولكن فنون مع المركز الأول، فنون مع البداية. سعد بن محمد بن سالم بن جهويل النابت يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع فنون. اليوم
يوم الفنون، يوم الشلفة الفضية، شلفة العمانيات، الشلفة الغالية على الجميع. ولكن المهيب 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 هنا الشنجل، هنا التماس، هنا التماس محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. اثبات يا الزعبي، اثبات، اثبات يا الزعبي، اثبات. 1200 ما تبقى عن خط النهاية عن الشلفة الفضية، شلفة العمانيات. اثبات مع المركز الثالث راشد بن حسام بن راشد بن عبد الله الزعبي. وصلت ربية بشعار الأنيق، بشعار ملك السيوف. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، كيلو ما بين العمالقة، كيلو ما بين المضمرين. وصلت مذيار هجن السيلية. العيدة واصل، العيدة واصل، اللورد واصل. ولكن فنون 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 بن جهويل يقدم لنا برق الفنون في هذا الشوط المهيب المهيب المهيب. انطلق مع المركز الأول الشنجل، الشنجل الشنجل الشنجل. التماس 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 هنا مع المركز الأول، هنا مع البداية معروفة في حضور الهجن سباقة، واللي حضر شوطة حاضر يراقبها. فجان حر تطرب الجمهور ودقاقة من سرعة الزوم ما يقدر يقربها في أرض الميادين. شواشة ومشتاقة ثواني يتم منها لا تغاربها. التماس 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 المهيب المهيب المهيب. الشنجل الشنجل الشنجل. سلام يا التماس، سلام سلام يا المهيب، سلام. تهانينا والناموس لمالك التماس محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المهيب. يختطف الشلفة الفضية، شلف العمانيات في قبضة الشنجل. تهانينا والناموس المركز الثاني. المركز الثاني إثبات راشد بن حسام بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الثالث، المركز الثالث غادة محمد بن حمد بن خليفة العطية. المركز الرابع، المركز الرابع ربية ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الخامس الشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد آل سالمين. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، شاهدنا التماس وشاهدنا المهيب من أحكم بقبضته الشلفة الفضية، شلف العمانيات في قبضة المهيب، في قبضة الشنجل مع آخر الصفقات. هنا مع التماس في هذه الأثناء، التماس تفاجئ الجميع وتختطف شلف العمانيات، الشلفة الفضية مع شعار محمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. 7 دقائق 21 ثانية 91 جزء من الثانية توقيت التماس الحاصلة على الشلفة الفضية، شلف العمانيات اللقاية. تهانينا والناموس لك يا المهيب على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني، المركز الثاني هنا شعار العطية مع غادة محمد بن حمد بن خليفة العطية. التوقيت الزمني 7 دقائق 23 ثانية 56 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث إثبات راشد بن حسام بن راشد بن عبد الله الزعبي. 7 دقائق 23 ثانية 59 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة في مساء الرموز، في مساء الأشواط الرئيسية في هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تنطلق منافسات ميدان الشحانية ضمن هذه الأشواط الخاصة بشعارات أبناء القبائل
وفي رموزها الغالية تتواجد وتتنافس دائما في ميدان التحدي. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق شوط القعدان العمانيات، شوط الخنجر الفضي زايد 300 ألف ريال قطري للفائز بالمركز الأول. تتواجد هذه الأسماء، تندفع هذه الشعارات بحثا عن هذا الفوز، بحثا عن هذا الخنجر الغالي. نبدأ مع البداية، نتابع الصدارة وأول المراكز هناك مع عارف عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل يتقدم مع أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول من منادي شعار السندباد. يبدأ هذه الرحلة يتواجد مع ثاني المراكز صالح بن حمد القمرة، بينما أتابع الأسماء وهنا التواجد من طرق مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد يتقدم مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء هناك قالط وصل بن دلموك يتقدم مع قالط علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. وخامس الأسماء هنا الزعيم، وصل الزعيم بالشعار البرشلوني، يتقدم الزعيم سالم بن عنزان بن خاتم العنزاني النعيمي، قادم مع الزعيم بزعامته بتحديه. يتواجد بن عنزان دائما ويتميز في أشواط العمانيات. هذه الأسماء مشاهدين الكرام لمراكزنا المتقدمة. الله الله، الخنجر الخنجر، ولكن هناك الصدارة، هناك عارف الناموس، عارف طريقه. الله يا عارف على الصدارة. عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل يتقدم مع البداية والصدارة. ينطلق عارف مشاهدين الكرام وحيدا في الكادر الأعلى لقناة الريان، بينما أتابع بن دلموك خطير قادم مع ثاني المراكز. وصل قالط مع ثاني الأسماء، يتقدم شعار علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. ومنادي نحو الرمز الغالي، منادي يصل مع ثالث المراكز صالح بن حمد القمرة، بينما أتابع رابع الأسماء وصل طرق، يتقدم طرق مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي، يتقدم في هذه اللحظات. وهناك الزعيم سالم بن عنزان بن خاتم العنزاني النعيمي قادم مع خامس المراكز. الله يا الأسماء، الله، شعارات قادمة، شعارات حاضرة مشاهدين الكرام متابعينا. ولكن العودة هناك مع عارف الناموس، عارف طريقه. الله يا أبو سعيد، ركز مع البداية، ركز مع الصدارة. عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري يتقدم مشاهدين الكرام، ينطلق بالبداية هناك مع عارف، ولكن طرق اسم خطير قادم مع ثاني المراكز مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. الله يا البرشلوني، الله يا البرشلوني. هنا يتقدم بن عنزان، يتقدم مع الزعيم سالم بن عنزان بن خاتم العنزاني النعيمي. ولكن وصل شاهين، وصل شعار المهيب محمد بن ناصر بن محمد الشنجل، يتقدم شعار التماس القادم في هذه اللحظات هنا مع رابع المراكز. الله الله، شوف القادم، شوف الأسماء، شوف الوصول، شوف الخطير. وصل في هذه اللحظات، وصل كالفولاذ، وصل فولاذ محمد بن علي بن حمد بن علي المري، قادم بن قريع، قادم الامبراطور. وهناك الله، وصل شاهين راشد بن علي بن مبارك آل بريس المري. الله الله يا الأسماء، الله يا الشعارات. ولكن أعود
عود مع عارف طريقه، عارف الناموس يتقدم على البداية. شعار عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري مع أول المراكز، ولكن ركز يا أبو سحيم مع هذا التقدم. أتابع الأسماء وتابع الشعارات. وصل طرق مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي بن قريع. هنا بدأ أيضا بالاقتراب. الكيل الأخير روح وحرك. الله فولاذ محمد بن علي بن حمد بن علي المري مع ثالث المراكز، بينما أتابع رابع الأسماء. وصول في هذه اللحظات. وصل غازي فهد بن سعيد بن محمد أو أبو سعيد الخيارين قادم مع هذه اللحظات. ولكن الله يا البداية، عارف الناموس، عارف طريقه. الله خنجر القعدان العمانيات، ولكن طرق قادم في هذه اللحظات. وصل بن محميد ولكن عارف وطرق. الله يا طرق بن محميد. وهناك عارف على الصدارة عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري. هو طرق يا بن محميد مع اللحظات الأخيرة. الخنجر خط النهاية. الله عارف وطرق وعارف اللحظات الأخيرة. خط النهاية ولكن طرق بن محميد مع الانتصار مع طرق ينتزع الناموس، طرق ينتزع الخنجر. تهانينا والناموس لمسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي على انتزاع خنجر القعدان العمانيات مع طرق. تهانينا والناموس. ثاني المراكز أيضا عارف قدم أداء يشكر عليه بشعار عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري، بينما وصل في ثالث المراكز فولاذ محمد بن علي بن حمد بن علي المري، بينما وصل رابعا كان الوصول مشاهدينا الكرام من غازي فهد بن سعيد بن محمد أو أبو سعيد الخيارين. وخامسا وصل مشاهدينا الكرام الهكر حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. نعود بالتوقيت الزمني. بن محميد يحصل ويذهب بناموس خنجر القعدان العمانيات مع طرق ب7 دقائق 21 ثانية و87 جزء من الثانية. يسجل أيضا التوقيت الأفضل في هذا المساء إلى هذه اللحظات. تهانينا وناموس لمالك طرق مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي على هذا الفوز والانتصار. عارف وصل ثانيا ب7 دقائق 22 ثانية 21 جزء من الثانية. التهنئة لعبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري. وصل في ثالث المراكز مشاهدينا الكرام وصل فولاذ ب7 دقائق 23 ثانية 89 جزء من الثانية. التهنئة لبن قريع على حصول فولاذ على المركز الثالث محمد بن علي بن قريع المري. هكذا كانت النتيجة ورمزنا الرابع الغالي لهذا الشوط الخاص بالعمانيات القعدان. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب بهذه الأمسية التراثية المميزة التي شاهدنا بها التحدي والمنافسة برابع أيام مهرجان صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. شوطنا الخامس ينطلق وهو الشوط الرئيسي لفئة اللقاية الابكار الانتاج. هناك شلفة فضية بالإضافة إلى BMW X5 بالانتظار عند خط النهاية. تنتظر أحدى هذه الأسماء والشعارات الكبيرة المنطلقة الباحثة عن هذا الناموس، الباحثة عن هذا الإنجاز التاريخي على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. وال5 كيلومترات هي رحلة المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة. نبدأ بعد المراكز
ونبدأ مع الصدارة مباشرة. أول الأسماء وأول الشعارات المندفعة المتواجدة هنا في هذا التحدي. تتواجد عقايب ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفه الهاجري ينطلق مباشرة في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني تصل عالية لمسعود بن جار الله بن سالم بن مسعود بن شريدة ينطلق في هذا التحدي، يتواجد مشاركا مع انطلاقة عالية على المركز الثاني. ننتقل مباشرة مع صاحبة المركز الثالث، تتواجد مصادر وصالح بن حمد القمرة، يتواجد السندباد القطري مشاركا في هذا التحدي طامعا بانتزاع هذه الشلفة الغالية. بينما المركز الرابع وصل الشعار النعيمي القادم والحاضر في هذا التحدي بتواجد الدانة وبتواجد راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي مشاركا على المركز الرابع. بينما المركز الخامس وتابع شعارك يا ابو شريدة مع الصيدلية صالح بن حمد بن شريدة مشاركا في هذا التحدي مندفعا مع الصيدلية على المركز الخامس. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المسيطرة والمنطلقة في موقع التحدي، في موقع الصدارة، في تحديات ومجريات هذا الشوط. بأول نداء أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام. الشلفة الفضية، شلف الإنتاج، ها هم المنتجين الحاضرين المبدعين المتألقين المحافظين على هذه السلالات النادرة وعلى هذه الأصايل العريقة من نوعها. نتابع هذه الشعارات ونتابع هذه الأسماء المميزة المنطلقة في هذا التحدي، المشاركة في هذه المنافسة المميزة. ولكن نعود مع البداية. بن نايفة ما زال غائدا، ما زال متربعا على عرش الصدارة بتواجد وبتحديات عقايب ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفه الهاجري. يتابع انطلاقة عقايب على الصدارة تندفع في مقدمة هذا الشوط. بينما هنا بن جبر حاضر ومتواجد مع الدانة على المركز الثاني، ولكن من غيرت واحتلت المركز الثاني التاريخية بأول نداء مباشرة. وصلت التاريخية الحاضرة المتواجدة بمشعار مسعود بن محمد بن مسعود بن قطام المري، باحثا عن هذا الرمز وباحثا عن الرمز الثاني برصيد هذا الشعار المحافظ على هذا الانتاج المميز. بينما المركز الثالث الدانة مشاركة بشعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يتابع الدانة مشاركة على المركز الثالث. المركز الرابع مصادر القمرة حاضرة ومتواجدة في هذا التحدي بشعار صالح بن حمد القمرة، يقدم لنا مصادر على المركز الرابع محمداني متابعا مراقبا لمصادر. بينما المركز الخامس اشعارك يا ابو شريدة حاضر ومتواجد، ولكن من غيرت واحتلت المركز الخامس وصلت مزنة مع محمد بن حمد بن مسفر الشهواني. وصل بأول نداء مباشرة عندما جاء المنعطف الأخير نحو الكيلو الأخير، نحو الشلفة الفضية، نحو هذا التحدي الكبير، نحو هذا الاتصال التاريخي والتاريخية. مع البداية تبحث عن هذا الإنجاز التاريخي مع مسعود بن محمد بن مسعود بن قطام المري، تسلل مباشرة مع الصدارة. عقايب يا عقايب، عقايب على المركز الثاني، ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري على المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الدانة على المركز الثالث غادة بشعار راشد بن ناصر الجبر النعيمي. ورابعا الله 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 وصل المشاغب محمد بن خالد العطية، وصل مع عسلوه غادي، مع عسلوه غادي مع احد المنتجين العمالقة في هذا العالم الساحر. 1200 متر هي من تفصلنا عن ناموس هذا الشوط في هذا التحدي الكبير في هذا المسار المميز. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة، ولكن التاريخية الكيلومتر الأخير
الكبير يا بن قطامي، والشلفة الشلفة الفضية بالانتظار يا بن قطامي. مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي المري باحثا عن الرمز الثاني في هذا المهرجان برصيد بن قطامي، ولكن المشاغب بدأ بالمشاغبة. عسلو غادم عسلو وغادم المشاغب. الله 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 الله. محمد بن خالد العطية ثالثا الدانة، راشد بن ناصر الجبر النعيمي، ولكن نعود التاريخية عسلو الدانة. ها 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 عسلو تسلل المشاغب. محمد بن خالد العطية باحث عن الشلفة الفضية للإنتاج مع هذا الإنتاج المميز، مع هذا التحدي الكبير. ولكن التاريخية مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي. ثنائية جميلة بين العمالقة بين الكبار. اللحظات الأخيرة ولعت ما بينهن نار النضا التاريخية. عسلو التاريخية بن قطامي المشاغب، ولكن عادت التاريخية في هذا الإنجاز التاريخي. مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي ينتزع الناموس ويحقق هذا الإنجاز. تهانينا والناموس لمسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي المري على فوز التاريخية بالشلفة الفضية. تهانينا والناموس المركز الثاني. عسلو المشاغب محمد بن خالد العطية المركز الثالث. المركز الثالث وصلت الدانة لراشد بن ناصر الجبر النعيمي. المركز الرابع طرب لمبارك بن محمد بن قطامي الفهيد المري. المركز الخامس طيف لحمد بن السهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. هكذا مشاهدينا الكرام شلفة الفضية للقاية الابكار الانتاج. كانت المعركة طاحنة مع الامتار الاخيرة، مع هذه المنافسة المميزة في هذا التحدي الكبير، في هذه المعركة الطاحنة بين عسلوه وبين التاريخية. ولكن التاريخية بإنجاز تاريخي تنتزع الشلفة الفضية وتحقق هذا الانتصار وهذا الناموس المسائي المميز بشعار مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي المري. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني 7 دقائق 24 ثانية 16 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الانتصار. المركز الثاني عسلوه 7 دقائق 24 ثانية 40 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن خالد العطية المشاغب الذي جاء بهذه المنافسة المميزة مع عسلوه وحصل على المركز الثاني. المركز الثالث جاءت الدانة بتوقيت زمني وغدره من مسافة 5 كيلومترات 7 دقائق 27 ثانية 74 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على فوز الدانة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. شوطنا السادس واللقاية القعدان للإنتاج والخنجر الفضي مع الزميل الكريبي بن جابر المري. شكرا بسام. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، حفلنا الكريم انطلق على بركة الله. شوط الخنجر الفضي للإنتاج والمنتجين. لنبدأ مع تحديات ومنافسات شوط جديد، شوط مليء بالمنافسة، مليء بالقوة والتحديات، مليء بالشعارات الكبيرة الحاضرة والمثيرة بتحديات وسيرة الكبار. لننطلق معكم ومع الأسماء الخمسة الأولى لنتابع معكم بداية وتحديات شوطنا المنطلق. لنبدأ مع مسيرة أول المراكز. ليتواجد نجد جار الله بن حمد بن ضرمان يقدم لنا نجد. مع البداية يبحث عن اختطاف الخنجر للإنتاج في هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. ليبدأ بن ضرمان مع تحديات شعاره مع اندفاعة نجد على المركز الأول. يبحث عن المجد بتقدم هذا البطل. مع البداية المركز الثاني يتواجد مرمر يا مرمر يحضر بتحدياته لعبد الله بن راشد بن محمد الزكيبة ليقدم لنا شعاره مع تحديات ثاني الأسماء.
المركز الثالث يتواجد حبلنا الكريم مزعل يبا يرضي مالكه، يبا يرضي بن سالمين مع تحديات مزعل لعبيد بن حمد بن جرل بن سالمين المري. المركز الرابع نتابع حبلنا الكريم التقدم والوصول من قبل منصف لعبد الله بن محمد بن راشد آل زبدان المري. والمركز الخامس التقدم مشاهدينا الكرام من قبل معزز يا بن جبران معزز ليعزز الانطلاق لهذا الشعار ليحضر مع المركز الخامس، ولكن ينخطف خامس الاسماء من قبل الحصان لعبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي مع المركز الخامس. هذا هو النداء للاسماء الخمسه الاولى الحاضره، للاسماء المغتربه حتى هذه اللحظات من اختطاف الخنجر بمسيرتها بتحدياتها، ولنعود نحو البدايه، نحو المركز الاول، نحو المركز منال الجميع وهو اول المراكز مع انطلاقه نجد الحاضر والمتواجد مع البدايه لجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري يحضر بشعاره ليتربع على ارضيه هذا الميدان مع اول الاسماء واول النداءات. ومع المركز الاول المركز الثاني يحضر معنا مرمر لعبد الله بن راشد بن محمد الزقيبه على ثاني التحديات. المركز الثالث التواجد مشاهدينا الكرام من منصف الباحث مالك عن الكيف عن الناموس عن الخنجر مع تحديات المركز الثالث عبد الله بن محمد بن راشد آل زبدان المري. لكن الحميدي يقدم لنا الحصان بتحدياته مع المركز الرابع مرورا نحو المركز الثاني بطريق نحو المنافسه نحو التحديات نحو القوه والابداعات ليتواجد مشاهدينا الكرام الحصان لعبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي مع المركز الثاني. المركز الثالث بن سالمين يقدم لنا مسعل عبيد بن حمد بن جرل بن سالمين المري. المركز الرابع الواصل مشاهدينا الكرام معزز عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري. والمركز الخامس التقدم من قبل شاهين لنادر بن زبران العجمي. وصل الضيوف، وصلوا أبناء ميدان الشهيد أهالي الكويت خادمين يبحثون أبناء الكويت عن الخنجر الثاني في هذا المساء مع تحديات شعار بن زبران الحاضر بانطلاقاته. ولكن وصل الواعي طالب بن شريان المري بن شريان يقدم لنا شعار مع الواعي. لكن الخنجر في طريق نحو نجد ونجد في طريقه نحو الخنجر بن ضرمان يقدم لنا شعاره مع تحديات البدايه مع تحديات المقدمه ومع انطلاقه اول المراكز. نجد يا نجد مع المركز الاول بن ضرمان جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان يعلن المغادره، يعلن الاقلاع، يعلن التحدي، يعلن الاندفاع، يعلن التحليق مع المركز الاول مباعدا حتى هذه اللحظات. لكن بن شريان يقدم لنا الواعي طالب بن شريان المري. المركز الثالث وصل العطيه مع بديع ليقدم لنا ابداعاته وشعاره عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه على المركز الثالث. المركز الرابع القدوم من الرياض على المركز الرابع راشد بن حمد بن متعب آل منخز المري يتقدم بهذه اللحظات. والقدوم من قابس وصل الدعبه ليقدم لنا قابس محمد بن حمد بن صالح الدعب المري مع المركز الخامس. ولكن الكيلو الاخير نجد على المركز الاول، نجد نحو الناموس، نجد مع المقدمه حتى هذه اللحظات يقترب شيئا فشيئا من الخنجر يا بن ضرمان نحو الناموس اتجه. الاسماء قادمه، الله يا الاسماء بن شريان بن ضرمان. اللحظات الحاسمه العطيه بديع قادم
حادم. نجد على البداية، الله يتعبه على المركز الرابع، بن بحيرة خامسا، لكن نجد الخنجر، الخنجر الفضي، بن ضرمان بن شريان على المركز الثاني. يقدم لنا الواعي طالب بن شريان المري المطالب بالناموس. حتى هذه اللحظات بديع حادم غادم بهذه اللحظات. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا شعاره، يقدم لنا عطاتي هذا الشعار مع بديع، لكن بن ضرمان العطية من الخاطف للخنجر بهذه اللحظات، بهذه الانطلاقة الابن والخال في منافسة وتحديات. حتى هذه اللحظات نجد بديع نجد الخنجر بن ضرمان قف يا خنجر. رحب بقدوم نجد ورحب بانطلاقة شعار بن ضرمان الخاطف للخنجر الفضي. سلام يا بن ضرمان، سلام وتحية واحترام على اختطاف نجد للخنجر الفضي للإنتاج. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام وتقدم بديع. عبد العزيز بن خالد العطية المركز الثالث. كان الوصول من قبل مشاهدينا الكرام الواعي لطالب شريان المري المركز الرابع. وصل هياط لحمد بن سعيد الجربعي خامسا. كان الوصول من قبل شاهين لعلي بن محمد آل ثهيده المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسه التي حضرت والانطلاق الجميل منذ البدايه لنجد خاطفا للخنجر الفضي. منذ ان نعطي هذا الشوط اشاره البدء حتى خط النهايه كان صامدا صمود الجبال السود، خاطفا بشعار بن ضرمان خنجر الفضي بانطلاقته. هذه لحظه وصول نجد الى خط النهايه معلن الفوز والناموس. كما شاهدنا جماهير نجد وجماهير شعار بن ضرمان من يؤازرون هذا الشعار بتحدياته خاطفا للخنجر الفضي. التهاني والتبريكات. توقيت الزمني 7 دقائق 25 ثانيه 60 جزء من الثانيه. التهاني تبقى لجر الله بن حمد بن ضرمان المري، والتهنئه موصوله لآل ضرمان على هذا الفوز المستحق. ثانيا كان وصول مشاهدينا الكرام من قبل بديع 7 دقائق 27 7 جزء من الثانيه. التهاني والتبريكات نزف عبد العزيز بن خالد العطية على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث كان الوصول من قبل الواعي 7 دقائق 27 38 جزء من الثانيه. التهاني والتبريكات الطالب بن شريان بن محمد المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله مساكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا المساء عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد وسن اللقايه وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السابع الخاص للبكار من مسافه 5 كيلومترات، وشوط العمانيات وجائزة هذا الشوط مرسيدس 450. وعلى بركة الله نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز وننطلق مع البداية. أول الأسماء فتنة سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي يقدم لنا فتنة مع أول الأسماء وأول الشعارات. هنا تنطلق على رأس حربة هذا الشوط ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. وصل شعار بن جبران يتقدم مع ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. يقدم لنا الاسم القادم والمنطلق تندفع من الجانب الآخر. وصلت هنا مذيار تنطلق مع ثاني الأسماء أو شكالة بشعار سالم بن جابر بن محسن
حسن الجربوع المري يقدم لنا شكالة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث الأسماء وصلت متعبة سالم بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري يقدم لنا متعبة مع ثالث الأسماء. رابع المراكز القادمة مذيار محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصل شعار بسيقان يقدم لنا بيان حسين بن علي بن حسين بسيقان المري مع خامس الانطلاقات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود مع اللي غيرت وانطلقت إلى البداية مذيار محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري يقدم لنا مذيار على البداية وعلى رأس حربة هذا الشوط. ولكن بسيقان تسلل وانطلق واستلم زمام الأمور مع بيان حسين بن علي بن حسين بسيقان المري على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات. مذيار من الجانب الآخر محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري. وثالثا وصلت القادمة والمنطلقة فتنة سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي يقدم لنا أيضا فتنة مع ثالث الأسماء. رابعا شعار بن شنان يتقدم مع رابع المراكز. وصل شعار بن شينان يتقدم وينطلق مع متعبة سالم بن عبد العزيز بن سالم المري. وخامس الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة العفريت هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري يتقدم مع العفريت. التماس تتسلل وتدخل دائرة النداء والإذاعة. التماس محمد بن بخيت بن برقان. وصل الصارم مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. نتيجتنا الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقل لأحداث وتحديات ومنافسات هذا المساء. أعود مع بيان بسيقان يتقدم مع بيان حسين بن علي بن حسين بسيقان المري يتقدم وينطلق مع البداية. ركز يا بسيقان التركيز مطلوب. جائزة هذا الشوط مرسيدس 450. الله يا بيان على البداية حسين بن علي بن حسين بسيقان المري مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا التماس بن برقان يتقدم الصارم محمد بن بخيت بن برقان مع التماس على ثاني الأسماء. ثالث المراكز القادمة والمنطلقة مذيار محمد بن فران بن عتيق بن آل بريد المري. ورابع المراكز وصلت شخصية أول نداء لشخصية ناصر بن علي بن تخيل المري يقير إلى ثالث الأسماء. خامس المراكز وصل الترتيب حمد بن علي بن صالح بن جرحب يتقدم مع خامس المراكز. شعار المبتكر بدأ ينطلق مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ولكن بسيقان يقرد خارج السرب مع بيان تنطلق مع أول المراكز وأول الانطلاقات. بيان حسين بن علي بن حسين بسيقان المري ينطلق ويقدم لنا بيان. الصارم قادم مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. التماس محمد بن بخيت بن برقان مع ثاني المراكز. ثالثا وصلت شخصية ناصر بن علي بن تخيل المري. ورابع المراكز ورابع الانطلاقات بن جرحب قادم مع رابع الأسماء مع ترتيب. وخامس المراكز القادمة شودة صالح بن محمد بن صالح بن بخيت الراشدي مع خامس المراكز. ولكن الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير بيان تستفتح أبواب الكيلو متر الأخير والخطير. بيان حسين بن علي بن حسين بسيقان المري. التماس مع ثاني الأسماء محمد بن بخيت بن برقان. ثالثا هنا قادمة ومنطلقة شخصية ناصر بن علي بن تخيل المري. ولكن البداية بيان التماس
الناموس أبا السيقان بن برقان غير الصارم وانطلق إلى البداية إلى الفوز والانتصار. بن برقان يغير مع التماس محمد بن بخيت بن برقان. ثاني الأسماء هناك بيان، وثالثا خادمة شخصية ناصر بن علي بن تخيل المري، ولكن الفوز والانتصار مع التماس المرسيدس مع التماس. الله يا بن برقان، الصارم محمد بن بخيت بن برقان من ينطلق ومن يتميز في هذا المهرجان. الصارم محمد بن بخيت بن برقان. تهانينا والناموس من هذه اللحظات لمالك التماس محمد بن بخيت بن برقان. الصارم من يقدم لنا التماس في هذا الأداء المميز. واسعد الله مساك يا مالك التماس محمد بن بخيت بن برقان. فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء وصلت شخصية ناصر بن علي بن تخيل المري، وثالث المراكز بيان حسين بن علي بن حسين بن السيقان المري، ورابع المراكز مذيار محمد بن فران بن عتيق آل بريد المري، وخامس المراكز ترتيب حمد بن علي بن صالح بن جرحة بالمري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك التماس، والتوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية. التوقيت الزمني 7 دقائق 28 ثانية و21 جزءا من الثانية. تهانينا الناموس لمحمد بن بخيت بن برقان على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء شخصية، والتوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية 7 دقائق 31 ثانية و87 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لناصر بن علي بن تخيل المري. وثالث الأسماء بيان، والتوقيت الزمني 7 دقائق 32 ثانية و89 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك بيان حسين بن علي بن حسين بالسيقان المري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله مساءكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي ضمن مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. تتواصل انطلاقات هذا المساء مع تحديات سن اللقاية وأشواط العمانيات. ينطلق الشوط الثامن الخاص للقعدان العمانيات، وجائزة هذا الشوط سيارة تاهو ستيشن بانتظار الفائز بالمركز الأول. نتابع المقدم والصدارة والمركز الأول في هذا التحدي الكبير. يحضر شعار الزعبي مع حاضر علي بن محمد بن عبد الله الزعبي، يتواجد على البداية والمقدمة، بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات التواجد والانطلاق على ثاني المراكز. الوصول في هذه اللحظة نتابع المنطلق في هذه اللحظات. وصل فيه النجادي للسيد حمد بن سعيد بن سالم بن الجيوح المري، يتقدم في المركز الثاني، بينما المركز الثالث يتابع عابر للسيد سالم بن عنزاب خاتم النعيم، يتقدم الشعار البرشلوني على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع أجد في هذه اللحظات التقدم والانطلاق على مستوى المركز الرابع. الوصول في هذه اللحظات والتواجد مشاهدينا الكرام من قبل الحجاج لحمد بن سالم محمد بن عسيكر المري. بينما المركز الخامس في آخر نداء في هذا الشوط نتابع الوصول من قبل شاهين لسعد بن علي بن سعد النابت المري، يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى في أشواط العمانيات ضمن مهرجان الأمير الوالد. نتابع هذه التحديات الكبيرة ونعود مباشرة إلى حاضر للسيد علي بن محمد بن عبد الله الزعبي، يتواجد على البداية، ولكن الشعار البرشلوني القادم بتحدياته يعبر العابر ويصل إلى المركز الثاني. عابر للسيد سالم بن عنزاب خاتم العنزان النعيمي، يتقدم في المركز الثاني، ولكن شعار بن سفران من الجانب الآخر. شعار بن سفران أو هنا شعار بن العاض، شعار العاض يصل مع حشيم حمد بن محمد بن جابر العاض المري. بينما المركز الرابع أجد في هذه اللحظات الحجاج
حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري، والمركز الخامس. أجد مشاهدي الأعزاء المارد يصل لأول إذاعة في هذا الشوط، مسلم بن محمد بن مسلم النابت المري على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، ونعود مباشرة إلى الصدارة لنتابع الانطلاق، لنتابع حاضر على البداية. هذا هو حاضر مشاهدين الأعزاء، يحضر حضور الكبار، يحضر حضور العمالقة في أشواط العمانيات. علي بن محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد على المقدمة مع حاضر، بينما المركز الثاني أجد الانطلاق، أجد المتابعة في هذه اللحظات. حشيم يصل حمد بن محمد بن جابر العاض المري، بينما المركز الثالث عابر يصل لسالم بن عزاب خاتم العنزان النعيمي. يتقدم الشعار البرشلوني على ثالث المراكز، بينما المركز الرابع أجد في هذه اللحظة الحجاج حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري، بينما المركز الخامس هذا هو مشاهدينا الأعزاء الوصول من قبل المارد مسلم بن محمد بن مسلم النابت المري. ولكن نعود إلى ركب الصدارة لنتابع المعركة الكبيرة. هنا حاضر يحضر في البداية، وحشيم في المركز الثاني، وأيضا عابر في المركز الثالث، ولكن حاضر مع البداية. حاضر مشاهدينا الأعزاء على المقدمة، ينطلق بالصدارة، ينطلق بناموس هذا الشوط. علي بن محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد على البداية، ولكن المركز الثاني حشيم حمد بن محمد بن جابر العاض المري يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث أتابع الانطلاق، أتابع المتابعة. هنا الوصول والانطلاق من قبل الحجاج حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري، والمركز الرابع يتقدم مشاهدي الأعزاء شاهين مبارك بن سالم بن خجيم العذبة، بينما المركز الخامس أتابع عابر سالم بن عنزاب خاتم العنزان النعيمي على المستوى المركز الخامس. ولكن نعود إلى البداية، إلى المعركة الحاضرة في هذا الشوط ما بين حشيم وما بين أيضا حاضر وحشيم. اللحظات الأخيرة كما نتابع مشاهدينا الكرام الكيلو المتر الأخير. يا سلام الله يا حاضر على البداية بدون أي وامن حتى هذه اللحظة، وحشيم يغير إلى المركز الأول. حشيم مع العاض حمد بن محمد بن جابر العاض المري، وهنا حاضر عبد الله حاضر لعلي بن محمد بن عبد الله الزعبي مع المركز الثاني، ولكن حشيم مع البداية، حشيم مع الناموس. نتابع حشيم ينطلق إلى بر الأمان، يتواجد إلى المقدمة. حشيم على البداية، حشيم يا سلام يا سلام يا حشيم، شعار العاض حمد بن محمد بن جابر العاض المري. ولكن حاضر يعود مرة أخرى، حاضر يحضر في هذا التحدي الكبير. علي بن محمد بن عبد الله الزعبي، والقادم أحلى، القادم الحجاج حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري. يقدم الحجاج في المركز الثالث. الخطورة مشاهدي الأعزاء مع المراكز الثلاث الأولى، التحدي الثلاثي، الكوكب الثلاثية في هذا الشوط ما بين حاضر وما بين حشيم، وكذلك مشاهدي الأعزاء الحجاج. ولكن حضر حضور الكبار في أشواط العمانيات. هذا هو حاضر مشاهدي الأعزاء. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن عبد الله الزعبي، والتهنئة لزميلنا العزيز حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي على فوز حاضر بالمركز الأول. المركز الثاني حشيم لحمد بن محمد بن جابر العاض. المركز الثالث كان الوصول من قبل الحجاج لحمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري. المركز الرابع جاء في مشاهدينا الكرام شاهين لمبارك بن سالم بن خجيم العذبة المري. المركز الخامس وصل في مشاهدينا الكرام فجاج لفراء بن عتيق بن محمد آل بريد المري. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك حاضر على هذا الفوز. التوقيت الزمني 7 دقائق 26 جزء من الثانية، 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن عبد الله الزعبي، والتهنئة للزميل حمد بن محمد الزعبي على هذا الفوز. المركز الثاني حضر فيه مشاهدينا الكرام حشيم بشعار حمد بن محمد بن جابر العاض المري، والتوقيت الزمني 7 دقائق 27 ثانية 66 جزء من الثانية. تهانينا
وألف مبروك. بينما المركز الثالث جاء في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل، المركز الثالث حل فيه الحجاج لحمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري 7 دقائق 27 ثانية 94 جزء من الثاني. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط التاسع والشوط التاسع المخصص للقاية هنا في هذه اللحظات، والمسافة هي 5 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاقة، وننوه للجميع بأن التتويج برموز هذا المساء بعد نهاية الأشواط مباشرة في مقر التتويج. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الشوط التاسع، وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم مقدمة هذا الشوط والمركز الأول. نتابع صاحبة المركز الأول هي اللي في مقدمة الشوط بشعار بالعرج، سعيد بن راشد بالعرج، اللي هي بدل لمالكها سعيد بن راشد بالعرج المري، سعيد بن صالح الجربوعي على مقدمة الشوط. بينما المركز الثاني في هذه اللحظات نتابع نبا لهجن السيلية على المركز الثاني، المملوكة لعبد الله بن سعيد العيدة في ثاني المراكز. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات صاحبة المركز الثالث ومن تصنى هناك اللي موارد لمحمد بن بخيت بن برقان بن مقارح. هنا في هذه اللحظات المركز الرابع نتابع وصايف لعبد الله بن راشد بن علي نشيره على المركز الرابع. المركز الخامس ونتابع القادمة هناك اللي هي ثريا لمحمد بن حمد بن خليفة العطية على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة المندفعة في هذا الشوط. نتابع هذه اللقاية وهذا الأداء والتميز والاندفاع. نتابع في هذه اللحظات هنا المقدمة والصدارة والعودة مجددا إلى المركز الأول وإلى الصدارة هناك مع المركز الأول ومع بدل على المقدمة في هذه اللحظات لسعيد بن صالح الجربوعي هنا بالعرج مع المركز الأول ومع مقدمة هذا الشوط. بينما المركز الثاني تصنى نبا لهجن السيلية على المركز الثاني. المركز الثالث مرحبا جلمودة قادمة مع المركز الثالث. نتابعها لعبد الله بن فهيد بن كاظم المري وبقيادة سالم بن فهيد بن كاظم هنا مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات وصايف لعبد الله بن راشد بن علي بن شيره المري على المركز الرابع وصاحبة انجازات. المركز الخامس نتابع ثريا محمد بن حمد بن خليفة العطية مع المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة والاندفاع وهذا المساء الجميل، مساء الرموز. يا سلام على هذا الأداء، بدل يا بدل يا بدل، يا سلام يا بدل على المقدمة والصدارة وبقيادة سعيد بن راشد بالعرج المري. يا سلام يا راعي بدل على المقدمة وعلى الصدارة. المركز الثاني نتابع جلمودة قادمة بكل قوة لعبد الله بن فهيد بن عبد الله بن كاظم المري مع المركز الثاني. المركز الثالث يا سلام يا وصايف تحمل الرقم 1 وهي ايضا مرشحه نفسها ايضا ان تكون بطله لهذا الشوط. عبد الله بن راشد بن علي بن شيره المري مع المركز الثالث. المركز الرابع نبا لهجن السيليه. المركز الخامس نتابع هنا في هذه اللحظات موارد لمحمد بن بخيت بن برقان بن مقارح. شوفوا شعار المهيب
شعار المهيب. هنا محمد بن ناصر الشنجل، يا سلام عليك يا ابو ناصر، من قدم لنا في هذا المساء التماس، من سجلت حدث في هذا المساء وانتزعت شلفه العمانيات. يا سلام، هنا راهيه لمحمد بن ناصر محمد بن ناصر الشنجل، ولكن نعود الى المقدمه، الى الصداره، الى بدل. يا سلام يا بن العرج، يا سعيد، يا بن راشد، يا بن صالح. هنا في هذه اللحظات منطلق ومندفع مع بدل على المركز الاول. المركز الثاني جلموده ايضا بن كاظم، جلموده بن كاظم، ولكن وصايف بن شيره، وصايف لعبد الله بن راشد بن علي بن شيره المري من الجانب الايمن. الله يا هذا الشوط، الله يا هذا التحدي والمنافسه القويه، ولكن بدل وصايف جلموده ويلا يا سالم يا بن فهيد يا بن كاظم. هنا من يرافق جلموده. يا سلام في هذه اللحظات في مقدمه الشوط نتابع بدل ونتابع القدوم من جلموده يا جلموده في رصيدها سياره في العام الماضي، ماضيها جميل، ماضيها مشرف. يا سلام عليك يا ابو فهيد يا ابو فهيد. الله يا الميدان الشهيد، يا سلام على هذا الاداء. هنا مع عبد الله بن فهيد بن عبد الله بن كاظم وبقياده سالم بن فهيد بن كاظم المري. سلام عليكم يا الميدان الشهيد مع هذا الاداء ومع هذا التميز. وجلموده جلموده. يا سلام على هذا الاداء، يا سلام على هذا الاداء. في رصيدها سياره وتضيف السياره الثانيه. سلام يا بن كاظم، سلام مع النيسان بترول ستيشن. سلام والتحيه مع انطلاق جلموده هي من تسجل هذا الناموس بحروف من ذهب وترسل السلامات الى ميدان كبد، هناك ميدان الشهيد. سلام يا بن كاظم، سلام، وبنهنيك يا سالم يا بن فهيد على هذا الناموس. تهانينا والناموس على هذا الفوز وساعة الوصول إلى خط النهاية. المركز الثاني موارد لمحمد بن بخيت بن برقان بن مقارح. المركز الثالث راهية محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. المركز الرابع وصايف عبد الله بن راشد بن علي بن شيرة. المركز الخامس عز لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. يا سلام يا جلموده، سلامي عليك يا ابو فهيد، سلامي عليك يا سالم يا بن فهيد. هنا من يصل الى خط النهايه ويعلن بالناموس. هنا والتوقيت الزمني 7 دقائق 25 ثانيه 36 جزء من الثانيه. تهانينا وناموس لعبد الله بن فهيد بن كاظم، والتهنئه وصوله لمن يديرها. هنا ايضا نشاهد عبر الشاشه سالم بن فهيد وهو يقدم هذه العروض الممتازة بناموس جلموده في هذا المساء. والسلام وتحية واحترام مع هذا الشعار. هنا المركز الثاني موارد 7 دقائق 29 ثانية جزء واحد من الثانية. تهانينا لمالك موارد محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح. المركز الثالث وصلت راهية هنا 7 دقائق 29 ثانية 57 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا الافاضل، نحييكم من جديد في انطلاقه اخرى من انطلاقاتنا في هذا المساء، في تحديات ومنافسات كبيره مع شعارات ابناء القبائل ضمن تحديات مهرجان الامير الوالد. ينطلق على بركه الله وتوفيقه شوطنا العاشر من اشواط الخير والمحبه على ارضيه ميدان الشحانيه لسباقات الهجن، لنتابع مع حضراتكم هذه الاجواء الرياضيه المميزه على ميدان التحدي. لنتابع هذه الإثارة على أرضية الميدان. الجائزة شيفرلي تاهو ستيشن مقدمة في هذا الشوط مع انطلاقة القعدان مع سن اللقاية. نتابع مسار التحدي ونبدأ مباشرة مع مقدمة الشوط مع المركز الأول والصدارة. هذا هو شاهين في مقدمة الشوط، جابر بن فرج بن جابر الحنزاب المري اللي قدم لنا شاهين في مقدمة هذا الشوط. يليه على المركز الثاني
الثاني. أو تابع شعار البرنس القادم بتحدياته على مستوى المركز الثاني في هذه اللحظات، يتقدم في هذا الأداء الجميل شعار البرنس مع المركز الثاني في تحديات هذا الشوط وفي مسار هذا الشوط المركز الثالث. نتابع المركز الثالث وتحديات ثالث المراكز، وصول من مبلش لعامر بن سعيد بن سعد الرفاده المري، من يقدم لنا شعاره مع مبلش في مسار التحدي. وفي المركز الرابع يتقدم شعار الشنجل بتقدم شغموم محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، يسير بتحدياته نحو الناموس والانتصار من خلال مشاركة شغموم. وفي المركز الخامس من وصل في هذه اللحظات يتقدم سليماني عبد الله بن حمد بن علي الفيد المري. هذه النتيجة للخمس المراكز، الخمس الأسماء المتقدمة المندفعة في هذا الشوط. ولكن هناك لقطة جميلة مع الكادر السفلي لنتابع الأعداد القادمة أيضا في مسار هذا الشوط بمتابعة مخرجنا أحمد الحمادي اللي يرصد تحركات هذه الانطلاقات الجميلة. وننوه السادة المشاهدين بأن التتويج بأشواط رموز هذه الليلة سيكون بعد شوط الختام في هذا المساء. نعود لنتابع مجريات الخماسية المتقدمة في هذا الشوط، ولكن شعار المهيب بدأ يتقدم من خلال تقدم شغموم في مقدمة الشوط. هذا هو شعار الشنجل، يسير بتحدياته ويطمح بنقطة أخرى في هذا المساء، كما خطف أيضا شوطا رئيسيا في هذا المساء وحظى أيضا على رمز غالي في هذه الأمسية في ميدان الشحانية وفي مهرجان الأمير الوالد. يسير بتحدياته مع شغموم محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، من يتقدم مع التحدي الأول النقلة مع المركز الثاني. لنتابع شاهين لجابر بن فرج بن جابر الحنزاب المري مع ثاني المراكز. وفي المركز الثالث التحرك من سليماني عبد الله بن حمد بن علي الفيد المري، من يقدم سليماني على المركز الثالث. وفي المركز الرابع أو تابع شعار أيضا بدأ يتدخل في هذه اللحظات. شوف الوصول والتقدم من دالوب محمد بن علي بن حمد بن علي المري، يتقدم مع دالوب موقعه في هذه اللحظات في المركز الثالث. ولكن شعار البرنس يصل مع برق محمد بن طالب بن عقيل، يتقدم مع برق في هذا التحدي الجميل في هذا المسار. وصلت الأسماء والشعارات، بدأ الجميع بالاقتراب، اشتعلت المنافسة، ارتفعت درجة حرارة الشوط، 1500 جاوزناها بيننا وبين خط النهاية. وهناك أبو ناصر مع تحديات شغموم في مقدمة الشوط في المركز الأول في التحديات الأولى. هذا هو الأداء الجميل مع شغموم في مقدمة الشوط. يا هو أداء محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، يقدم إبداعات هذا الشعار، يقدم تحديات هذا الشعار. وهذا هو شعار التماس أيضا التي حظت على شلف العمانيات في هذه الأمسية. يتقدم مع شغموم ليؤكد هذا الحضور الجميل. وهذه لقطة بين وبين المركز الثاني بمتابعة مخرجنا أحمد الحمادي. لنتابع الفارق على مستوى المركز الثاني. يتقدم في هذا الشوط دالوب محمد بن علي بن حمد المري. وفي المركز الثالث يتقدم سليماني عبد الله بن حمد الفيدة. وفي المركز الرابع وصلكم الفايز لجابر بن طحنون بن جابر الجبران المري. وفي المركز الخامس وتابع الوصول والتقدم من الفايز لخالد بن عبد الله العطية. ولكن الله غادر شغموم إلى بر الأمان، إلى خط النهاية، إلى الفوز والانتصار، إلى الزعفران. حافظ يا أبو ناصر على مركز الصدارة من خلال تقدم شغموم مع السيارة حتى هذه اللحظات. إن لم يكن رأي آخر للإخوة المشاركين القادمين في هذا الشوط، الفايز في المركز الثاني. ولكن شغموم مع الناموس، مع الانتصار، مع الأمتار النهائية. يتقدم
هنا نحو الناموس والانتصار، يسير بتحدياته في مسار هذا الشوط في هذا المهرجان. سلام الشنجل، سلام شغموم، سلام. ينتزع السيارة وينتزع الزعفران في هذا المساء الجميل. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر الشنجل على فوز شغموم بالمركز الأول. لحظة الوصول إلى خط النهاية. المركز الثاني من وصل الفايز في ثاني المراكز لخالد أو لجابر بن طحنون بن جابر الجبران المري. المركز الثالث كان الوصول من سليماني عبد الله بن حمد بن علي الفهيد المري. وفي المركز الرابع مشخاط لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الخامس من وصل مشاهدينا الكرام برق لمحمد بن طالب بن عقيل. هذه النتيجة، ولكن عودة مع التوقيت الزمني. لحظة وصول شغموم إلى خط النهاية، محقق الفوز والانتصار، قاطع مسافة 5 كيلومترات في 7 دقائق 26 ثانية 23 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر الشنجل على فوز شغموم بالمركز الأول ومنتزعا سيارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام من الفايز. ننتظر وصول إلى خط النهاية، وهذا هو الفايز. يصل في توقيت مقداره 7 دقائق 31 ثانية 10 من الأجزاء من الثانية. تهانينا لجابر بن طحنون بن جابر الجبران المري على فوز الفايز بالمركز الثاني. أما ثالث المركز الثالث مشاهدينا الكرام من وصل السليماني في 7 دقائق 33 ثانية 88 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن حمد بن علي الفهيد المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم اللقاء والتحية من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذه الأمسية التراثية الجميلة، إحدى الأماسي المصاحبة لهذا المهرجان السنوي الكبير، المهرجان الغالي على قلوب الجميع، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه يا رب العالمين. ينطلق شوطنا 11 الخاص باللقاية البكار. يسير هذا الشوط وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكسي مقدمة للفايز بالمركز الأول. نسير مع هذه الشعارات الحاضرة، مع هذه الأسماء الكبيرة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. مباشرة مع البداية أول الأسماء الحاضرة والمدشنة للنداء هناك مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. شعار المغامر من يتقدم ويقدم لنا هذا الأداء المميز من خلال تواجد ارتفاع سعيد بن بطي بن محمد الزعبي من يقود الأسماء هناك مع البداية مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من قبل وضوح فرج بن حمد بن علي البريص المري مع ثاني التحديات، ولكن ميمنة الميدان الدخول والوصول في هذه اللحظات. وصول من شعار الرفادة من يتقدم مع المركز الثاني في هذه اللحظات في هذا الانطلاق والمسار المميز. ولكن شوف أيضا الاسم الجديد الذي دخل في هذه اللحظات اللي مغطي عليه ارتفاع. وصول وتقدم هنا من الشرود راشد بن سعيد بن راشد بوضحة المري من انتقلت انتقاله مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. المركز الثاني شعار بن حلفان. المركز الثالث هناك من تتقدم فال سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري. المركز الرابع شعارك المغامر اللي تقدم لنا ارتفاع سعيد بن بطي بن محمد الزعبي. المركز الخامس وصول وتقدم من بروق حمد بن محمد بن راشد المقارح من يصل مع المركز الخامس يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز، الخمسة الأسماء التي انفردت عن بقية المراكز في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط. هناك الشرود من تقود الأسماء مع البداية بشعار راشد بن سعيد بن راشد بوضح المري مع المركز الأول في هذه اللحظات. المركز الثاني نتابع التقدم والوصول من قبل اللي واصل مع المركز الثاني. هنا وضوح فرج بن حمد بن علي البريص المري مع ثاني التحديات. والمركز الثالث وصول وتقدم من شعار
شعار المقارح، من يقدم لنا تحدياته من خلال تواجد بروق حمد بن محمد بن راشد المقارح المري المركز الرابع. وصول من شعار الرفادة من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة في هذا الانطلاق والمسار المميز من خلال تواجد فال سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري والمركز الخامس. شعارك يا الزعبي هي اللي تقدم لنا أيضا انطلاقة ارتفاع سعيد بن بطي بن محمد الزعبي مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى مشاهدينا متابعينا الكرام، عشاق الأصالة، محبين رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة، الخمسة الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط هناك وضوح من تقود الأسماء مع البداية مع صدارة هذا الشوط. شعارك يا بن حلفان يلي يقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل. البداية مع المركز الأول بينما نتابع المركز الثاني. ثاني التحديات شعار الرفادة من يتقدم مع المركز الثاني سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري. بينما المركز الثالث أتابع الوصول من شعار الزعبي من يتقدم مع ثالث التحديات يقدم لنا ارتفاع سعيد بن بطي بن محمد الزعبي. والمركز الخامس والرابع شعار بوضحة يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس شوف اللي وصل اسم جديد في هذه اللحظات. ارصد يا مخرج المتميز احمد الحمادي. هنا شوف اللي قادمه في هذا المسار اللي وصلت من الجانب الاخر تتقدم غايه فهيد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. وصل شعار البرنس ايضا في هذا المسار يقدم لنا هذا الانطلاق المميز والتواجد الجميل. تصل تهليله محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. وايضا وصول من شعار الجريان يصل بتحدياته المميزه والجميله. ووصل شعار بن عايض في هذا الانطلاق. ياهي اسماء ياهي شعارات مشاركه في هذا الشوط ولع. ولكن المغامر من يقود الاسماء مع البدايه مع ارتفاع واجواء الكيلومتر الاخير الكيلو الخطير يا المغامر. روح مع البدايه مع صداره هذا الشوط ارتفاع سعيد بن بطي بن محمد الزعبي. ولكن شوف اللي قادمه. وصلت الفائزه علي بن عبد الله بن محمد الفهيدي المري يصل مع ثاني التحديات يقدم لنا شعاره. وبن عقيل قادم والجريان قادم. الله. ولكن البدايه ارتفاع مع المركز الاول مع المغامر سعيد بن بطي بن محمد الزعبي. الله يا سلام. طارت مع البدايه لكن دير بالك اشوف الخطر قادم من الفائزه علي بن عبد الله بن محمد الفهيدي المري. وايضا قادم بن عقيل مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول من الحذره مبارك بن محمد بن جار الله بن جهويل. ولكن الله ارتفاع مع المغامر الشوط مع ارتفاع معك يا الزعبي. سلام على هذا الاداء. سلام الزعبي. سلام ارتفاع. سلام تهانينا والناموس السياره النيسان. الله يا سلام تهانينا والناموس الزعبي على هذا الفوز وهذا الانتصار. اسعد الله مساك المغامر الذي قدم لنا هذا الاداء المميز والجميل. المركز الثاني وصلت الفائزه علي بن عبد الله بن محمد الفهيدي المري. والمركز الثالث كان الوصول من تهليل محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. المركز الرابع كان الوصول من الحذر مبارك بن محمد بن جار الله بن جهويل المري. والمركز الخامس كان الوصول من غي محمد بن حمد بن خليفة العطية. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط. ولكن ارتفاع من خطفت ناموس هذا الشوط 7 دقائق 28 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشكور يا المغامر سعيد بن بطي بن محمد الزعبي من قدم لنا ارتفاع. بينما المركز الثاني يتابع الفائزة 7 دقائق 29 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس علي بن عبد الله بن محمد الفهيدي المري. المركز الثالث وصل شعار البرنس أيضا وقدم لنا تهليله محمد بن طالب بن محمد بن عقيل 7 دقائق 29 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة شوط يليه الآخر من انطلاقات الإثارة والمتعة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان مهرجان الأمير الوالد
حفظه الله ورعاه مع انطلاقة شوطنا الثاني عشر الخاص باللقاية القعدان. المسافة هي 5 كيلومترات، والجائزة عبارة عن سيارة جمس يوكن ستيشن للفائز بالمركز الأول. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة لكي يتابع عفرين على المركز الأول. ملحان بن خالد بن راشد آل سنيد المري بن حبيبة على الصدارة. على المركز الأول يقدم لنا عفرين. أتابع التسلل في هذه اللحظات. يصل العسكري في هذه اللحظات يغير الأمور، ينتقل للصدارة. يقدم لنا الكايد مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برقش العسكري، أحد الضيوف القادمين من السلطنة سلطنة عمان. فمرحبا بجميع الضيوف. أتابع المركز الثاني اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات. يصل أخطار مع المركز الثاني، وانطلاقة المشاغب عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا أخطار مع المركز الثاني. انتقل للمركز الثالث لكي يتابع عافور، وانطلاقة صالح بن ناجي بن شيخ اليهري اليافعي مع المركز الثالث. المركز الرابع يصل شعار هجن السيلية يقدم لنا وطني في هذه اللحظات مع انطلاقة المركز الرابع. المركز الخامس أتابع شعار بو محمد يقدم لنا الحصان، وانطلاقة الدعية جابر بن محمد بن محمد الدعية مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة مع انطلاق ومسار هذا الشوط. لكن بنعود للصدارة، بنعود لكي يتابع وطني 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 على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة شعار الهورد مع هجن السيلية على الصدارة على البداية الأولى. المركز الثاني أتابع اللي على المركز الثاني. يصل ممثل السلطنة مع انطلاقة الكايد يقدم لنا الكايد مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع اللي وصل اللي حضر. يصل في هذه اللحظات يصل أخطار، وكل الأخطار من أخطار على المركز الثاني. وانطلاقة شعار بو خالد عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية غير للصدارة للبداية الأولى. وتابع المركز الرابع وار الحصان مع المركز الرابع جابر بن محمد بن حمد الدعية يقدم لنا الحصان مع المركز الرابع. المركز الخامس يصل الفسل يقدم لنا جارف مع المركز الخامس. وتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. يصل عافور وانطلاقة صالح بن ناجي بن شيخ اليافعي مع المركز الخامس. أتابع الأسماء القادمة. يصل الفسل في هذه اللحظات، ويصل بن شافي يقدم لنا شعار. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية يا اخواني لكي يتابع العسكري يقدم لنا شعاره ويقدم لنا الكايد ومع الكايد احلى يا ابو سعيد مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري على الصدارة. لكن الفسل غير الامور، انتقل للبداية الاولى. يقدم لنا شعار في هذه اللحظات، يقدم لنا جارف عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل على الصدارة على البداية. المركز الثاني يصل بن شافي يقدم لنا شعاره مع المركز الثاني. يقدم لنا الوسيل محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود آل شافي مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع شعار هجن السيلية مع انطلاقة وطني على المركز الثالث. المركز الرابع يصلون أبناء المملكة، يصلون أبناء نجران، يصل بن محامض ويصل بن العرج. الله
ويهود الشوط أعود للصدارة، أعود للبداية لكي أتابع لوسيل على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة بو ناصر محمد بن ناصر بن شافي يقدم لنا الصدارة والمركز الأول محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود الشافي، لكن الفس القادم يقدم لنا جارف ولوسيل، واللحظات الأخيرة ما بين الأبطال ما بين العمالقة، لكن بن شافي على الصدارة على المركز الأول مع السيارة، لوسيل جارف الفسل بن شافي. الله يا هذا الشوط، جارف الأمور، روح بالسيارة، سلام يا الفسل، سلام تهانينا والناموس لعبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري. مشكور يا سحيم، مشكور على هذا الأداء المميز يا أبو سحيم، على أداء جارف الأكثر من رائع. جارف مع السيارة تهانينا والناموس لمالك جارف عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المركز الثاني. وصل لوسيل مع المركز الثاني محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود الشافي المركز الثالث. المركز الثالث المتحد بطشاب الصالح بن هادي بن محامد اليامي، والمركز الرابع اختار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، والمركز الخامس الصارم محمد بن ناصر بن شافي القحطاني مع المركز الخامس. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تهانينا والناموس لمالك جارف عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري. توقيت زمني وغدره 7 دقائق 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. ايضا الثاني موصوله للمغامر سعيد بن بطي الزعبي، من كان متواصلا مع انطلاقه الصداره. المركز الثاني وصل مع المركز الثاني لوسيل محمد بن ناصر بن مبارك بن حمود الشافي. توقيت زمني 7 دقائق 25 و7 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس يا ابن حمود على هذا الاداء المميز. المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات، المركز الثالث كان هناك المتحد بطشاب الصالح بن هادي بن محامد اليامي. توقيت زمني وغدره 7 دقائق 30 و9 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الثالث عشر مخصص للبكار اللقاية، والمسافة هي 5 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط والاندفاع. نتابع هذه الاندفاع المسائية والمراكز الأولى المتقدمة. هناك ظن لمحمد بن مسعود بن سالم بوشريدة المري مع ظن على مقدمة الشوط. المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات من تصنع سيله جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل على المركز الثاني. هنا قلب الأسد القطري، يا سلام يا سلام مع المركز الثاني. واندفع في هذه اللحظات المركز الثالث. نتابع في هذا الأداء مع حربة لمحمد بن ناصر بن عبيد المريزيق على المركز الثاني. في هذا المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هنا غند جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الرابع. المركز الخامس المتحدة لفرج بن حمد بن علي البريص المري هنا بن عوض مع المركز الخامس. في هذه النتيجة الخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة. نتابع وإياكم نتابع اللقطات الجميلة. شكرا يا أحمد الحمادي على هذه اللقطات لبقية المراكز. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذه الأعداد المنطلقة لانتزاع سيارة هذا الشوط، والسيارة نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. نعود إلى ظن اللي في المقدمة، ظن اللي في الصدارة، ظن أبو شريدة مع المركز الأول مع المقدمة. نتابع انطلاقة ظن محمد بن مسعود بن سالم أبو شريدة المري مع المركز الأول مع المقدمة مع الصدارة. المركز الثاني
نتابع حربة أيضا هنا حربة بن عبيد مع محمد بن ناصر بن عبيد المرزيق. يا سلام يا بن عبيد قادم مع حربة اللي على المركز الثاني، أحد الشباب المبدعين أبو ناصر في عالم الهجن. يا سلام مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هنا الوصول من عسيلة جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل المري مع المركز الثالث. المركز الرابع شوفوا اللي قادمه، وأول ندى للعنود لعلي بن فهيد بن بجاش البجاش. يا سلام يا سلام يا راعي الهدارة هنا علي بن بجاش متواجد. يا سلام مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع العنود هنا لصالح بن حمد بن صالح بوشريده المري مع المركز الخامس. في هذه اللحظات نتابع انطلاقته. هناك شعارات قادمة، شعارات خلف الخمس المراكز الأولى المنطلقة. ونعود إلى مقدمة الشوط مباشرة، نعود إلى التغيير مع حربة. يا حربة يا سلام يا حربة اللي غيرت عينها على السويك. يا أبو ناصر ركز، يا أبو ناصر، يا محمد، يا بن ناصر، يا العبيد. يا سلام مع المركز الأول مع المقدمة في هذه اللحظات. يا بن مرزيق مع حربة اللي محمد بن ناصر على المقدمة، على الصدارة، على المقدمة. يا سلام يا سلام يا سلام. المركز الثاني ظن بوشريده، ظن مع المركز الثاني. نتابعها لمحمد بن مسعود بن سالم بوشريده المري مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هنا اللي على المركز الثالث عسيلة جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل مع المركز الثالث. المركز الرابع قدوم العنود لعلي بن بجاش قادمة في هذه اللحظات مع المركز الرابع. نتابع في هذه اللحظات المركز الخامس. نتابع هناك شف لفهيد بن محمد بن سلعان المري مع شف اللي على المركز الخامس منطلق ومندفع مع شف. وأول ندى يا فهيد يا بن سلعان راعي المفاجآت دائما وأبدا. هنا نتابع شعار المفاجآت هنا مع فهيد بن سلعان اللي قادم مع المركز الخامس. نتابع هناك شعار بالعرج وشعار الامبراطور محمد بن قريع وشعار المهيب من الجانب الأيمن. الله يا هذا الشوط بدأنا بالجد يا ابن عبيد. الجماعة قادمين يا ابن عبيد. يا سلام يا راعي حربة اللي في مقدمة الشوط مع 1500 متر الأخيرة. حربة لمحمد بن ناصر العبيد على المركز الأول. المركز الثاني ظن محمد بن سالم بن مسعود بوشريده. المركز الثالث هنا شعار أيضا بن جهويل قادم في هذه اللحظات مع عسيلة جار الله بن حمد بن جار الله بن جهويل. عنود بن بجاش يا ابو حمد ركز يا ابو حمد. يا سلام منطلق مع العنود تذكرنا بشعار الهدارة وشعار مداوي. يا سلام المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات سيدة راشد بن سعيد بن العرج. هنا شعار يا سلام. شوفوا بن سلعان قادم ولكن ابن بجاش يغير ابن بجاش مع العنود مع ابن بجاش في هذه اللحظات على المقدمة على الصدارة لعلي بن فهيد بن بجاش. المركز الثاني شوفوا سيدة لراشد بن سعيد ايضا بالعرج. الله شوفوا المركز الثالث في هذه اللحظات. هناك اللي قادمة اللي هي برزة جابر بن دغيم بن مطلق الهاجري. المركز الرابع حربة وايضا وصول اخر وصول من سراجيف حزام محمد بن حزام بن راشد بن قرح. ولكن نعود الى المقدمة الى ابن بجاش يا علي يا ابن بجاش. الناموس غالي يا راعي الهدارة. يا سلام يا العنود مع النسام بترول ستيشن يا ابو بجاش. سلام يا علي بن بجاش سلام والتحية والاحترام. بنسلم إلى بجاش بن حمد وفهيد بن حمد يستاهلون الفوز والناموس في هذا المساء. مساء العنود. سلام يا العنود. سلام والتحية والاحترام. سلام على هذا الأداء
وبنسلم على هذا الناموس الغالي. سلام يا بن بجاش، سلام سلام والتحية والاحترام هنا مع علي بن فهيد بن بجاش. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت سيدة لراشد بن سعيد بن صالح الجربوعي. المركز الثالث وصلت برزة لجابر بن دغيم بن مطلق الهاجري. المركز الرابع سراجيف لحمد بن حزام بن راشد بن قرح. المركز الخامس حربة لمحمد بن ناصر بن عبيد المريزيق. سلام وتحية واحترام مع العنود. بنسلم يا علي يا بن بجاش هنا مع هذا الناموس والنيسان بترول ستيشن. سلام يا بن بجاش، سلام. 7 دقائق 28 ثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا لعلي بن فهيد بن بجاش على هذا الفوز وانتزاع سيارة هذا الشوط. المركز الثاني وصلت هنا في هذه اللحظات سيدة ايضا توقيتها 7 دقائق 30 ثانيه 22 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك سيده راشد بن سعيد بن صالح بالعرج. المركز الثالث وصلت برزه هنا على المركز الثالث وتوقيتها الزمني برزه 7 دقائق 31 ثانيه جزئين من الثانيه. تهانينا لمالك برزه جابر بن دغيم بن مطلق الهاجري. إذن مشاهدينا ومتابعينا الكرام تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي ميدان الشحانية. ينطلق على بركة الله الشوط الرابع عشر وهو شوط مخصص للقعدان وجائزة هذا الشوط تاهو ستيشن. نتابع المراكز المتقدمة وننوه للسادة الفائزين في أشواط الرموز بأن التتويج سوف يكون بإذن الله تعالى بعد نهاية هذا السباق. نتابع انطلاقة الشوط ونتابع الأسماء المنطلقة والباحثة بناموس هذا الشوط. نتابع المركز الأول والمقدمة. نتابع معزز للسيد هادي بن مسعود الفهيده المري يتواجد على البداية، بينما المركز الثاني شواح للسيد حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد شعار الزعبي مع ثاني المراكز. والمركز الثالث نجد هياض للسعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري يتقدم في المركز الثالث. ناخذ المركز الرابع من الجانب الآخر يتدخل شعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع شامان في المركز الرابع، بينما المركز الخامس اللي غير مباشرة إلى رابع المراكز إلى المركز الثالث من الجانب الآخر شعار الجحافي يتواجد وينطلق مشاهدينا الأعزاء على مستوى المركز الرابع. هذا شعار بن لخن مع مهاجر سالم بن محمد بن ناصر بن لخن المري يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى. نعود مجددا إلى البداية لنتابع المقدمة. شواح يريد أن ينتزع ناموس هذا الشوط ويسجل النقطة الثانية في هذا المساء الجميل بشعار الزعبي. حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي يتقدم على أول المراكز يتواجد مع شواح في البداية، ولكن عز قادم بكل قوة. مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين يتواجد في المركز الثاني، بينما شامان في المركز الثالث. في الملاحقة والمتابعة أيضا شامان ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد في المركز الثالث والمركز الرابع. نتابع الأسد عبد الله بن علي بن حمد بن نوره المري يتواجد في المركز الرابع، بينما المركز الخامس نواف لمسعود بن ناصر بن حمد الفهيدي المري يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى لنداءنا الثاني عبر قناة الريان الفضائية. يا من يتابع تحديات مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. نعود إلى المقدمة إلى شواح على البداية. شواح يحمل الرقم 1 وفي طريقه لانتزاع المركز الأول بشعار حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد في البداية، بينما المركز الثاني نتابع الوصول القادم في هذه اللحظات. عز مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين يتواجد في المركز الثاني. المركز الثالث الأسد عبد
عبد الله بن علي بن حمد بن نوره المري يتواجد في ثلاث المراكز. والقادم في هذه اللحظات القادم بتحدياته يصل هياض سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري المركز الخامس. نواف لمسعود بن ناصر بن حمد الفهيدي المري على مستوى المركز الخامس. ننوه للسادة المتابعين والفائزين في أشواط الرموز بأن التتويج سوف يكون بعد نهاية هذا السباق في الفترة المسائية. نعود مباشرة إلى الشوط ومجرياته، نتابع التحديات الكبيرة ما بين هذه الأسماء المميزة، الشعارات الرنانة التي تشارك وتنطلق في ميدان التحدي. نعود إلى المقدمة إلى عز مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين، ولكن اللي غير في هذه اللحظات وخطف المركز الأول على حساب عز اللي هو هياض سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري. المركز الثالث يعود شعار الزعبي مع شواح حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي. المركز الرابع نواف مسعود بن ناصر بن حمد الفهيدي المري يتقدم في المركز الرابع، بينما المركز الخامس شعار بن لخن يصل مع مهاجر سالم بن محمد بن ناصر بن لخن المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، وهناك دخول جديد، اسم قادم بكل قوة، الذيب يصل وشعار بن حفيظ يتدخل بكل قوة، وكذلك معزز لهادي بن مسعود الفهيدة المري على مستوى المركز الخامس. ولكن نعود، الله يا هذا التحدي، الله يا هذا الانطلاق. دخلنا أجواء الكيلومتر الأخير 800 متر الخطيرة. نتابع التحدي الأول، هياض مع البداية، هيض المتابعين، هيض المشاركين في الأمتار الخطيرة. هياض لسعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري، وهنا عز مشرش بن سعيد بن محمد الخيارين يتقدم في المركز الثاني، يغير في هذه اللحظة، والشعار الزعبي يعلن الملاحقة والانطلاق في المركز الثاني مع شواح حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي. المعركة خطيرة ما بين الشعار الزعبي وكذلك شعار الخيارين، ولكن عز على البداية، عز مشاهدينا الأعزاء يقدم هذا الانطلاق، ولكن الله شواح غير في هذه اللحظة وخطف المركز الأول، وعز صامت حتى هذه اللحظة، بشعار مشرش بن سعيد بن محمد الخيارين. وشواح على البداية، شواح مع السيارة مع النقطة الثانية، يضيف السيارة الثانية في هذا الموسم. سلام يا الزعبي، سلام يا زميلنا حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي على فوز شواح بالمركز الأول. تهانينا وألف مبروك المركز الثاني. هياض سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري المركز الثالث. عز لمشلش بن سعيد بن محمد الخيارين المركز الرابع. جاء فيه الذيب لسالم بن حفيظ بن سالم النابت المري المركز الخامس. وصل فيه شاهين لمحمد بن حمد بن عبد الله الزعبي. إذن مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك شواع على فوزه بالمركز الأول واختطاف السيارة، والنقطة الثانية لشعار الزعبي. تهانينا والناموس لحمد بن محمد بن عبد الله الزعبي، وشواح يضيف السيارة الثانية في هذا الموسم. 7 دقائق 28 ثانية 86 جزء من الثانية هو توقيت شواح. تهانينا والناموس على هذا الفوز للمركز الثاني. حل فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأعزاء هياض لسعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري، والتوقيت الزمني 7 دقائق 29 ثانية 30 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث حل فيه شعار مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين مع عز، والتوقيت الزمني 7 دقائق 30 ثانية 6 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية في هذا المساء، وسن اللقاية وشعارات أبناء القبائل. وعلى بركة الله ينطلق الشوط الخامس عشر الخاص للبكار من مسافة 5 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نسير بعد المراكز وننطلق مع البداية
وأول الأسماء وأول الشعارات. الانطلاق الأول من قبل طناخة محمد بن عبد الله الزعبي ينطلق مع البداية ومع أول الأسماء. ثاني المراكز وصلت هنا جميلة بشعار حمد بن سعيد بن حمد. الفزل المري يتقدم مع جميلة وغيرت إلى البداية وإلى أول الأسماء وأول الشعارات. ثالث المراكز وصلت المتحدة محمد بن سعيد بن صالح الجربوع المري يقدم لنا المتحدة مع ثالث الأسماء. رابع المراكز ورابع الانطلاقات القادمة والمندفعة هنا وصلت وعد صالح بن محمد بن علي بن محمد الجرحب ينطلق مع خامس المراكز وخامس التحديات. خامس الأسماء وخامس الشعارات وصلت القادمة والمنطلقة. هنا العنود فهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري مع خامس المراكز وخامس الانطلاقات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود إلى البداية إلى أول الأسماء وأول الشعارات. هنا جميلة بشعار حمد بن سعيد بن حمد الفسل المري يتقدم مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا قادمة طناخة وهذا الشعار المميز في هذا المساء ينتزع نقطتين في هذا المساء مع حاضر وأيضا مع شواح. هنا يقدم لنا طناخة محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي ينطلق مع ثاني الانطلاقات وثاني المراكز. ثالث الأسماء وصلت وعد صالح بن محمد بن علي بن محمد الجرحب المري مع ثالث المراكز. رابع الأسماء غارة راشد بن مبارك بن حمد الشهواني الهاجري يقدم لنا قارة مع رابع المراكز. من تشن القارة إلى المقدمة وإلى الصدارة تنطلق من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. خامس المراكز وصلت القادمة المتحدة محمد بن سعيد بن صالح الجربوع المري شعار بالعرج يتقدم مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. وأرى هناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ولكن أعود مع البداية جميلة مع الانطلاق الأول. تنطلق جميلة بشعار حمد بن سعيد بن حمد الفسل المري يتقدم مع البداية ومع انطلاقة جميلة. ثاني الأسماء من الجانب الآخر تنطلق قارة راشد بن مبارك بن حمد الشهواني الهاجري. وثالث الأسماء طناخة بشعار محمد بن عبد الله الزعبي. ورابع المراكز المنطلقة هناك وعد صالح بن محمد الجرحب. خامس الأسماء وصل شعار الشنجل وصل شعار الشنجل يتقدم وينطلق مع ضويمر محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر. الشنجل يقدم لنا ضويمر وأول نداء للضويمر. ولكن البداية المقدمة الانطلاق الأول غيرت طناخة وانطلقت إلى أول المراكز بشعار الزعبي محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. وثاني الأسماء الضويمر محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. ثالث الأسماء غارة بشعار راشد بن مبارك بن حمد الشهواني الهاجري. خامس الأسماء وصلت جميلة بشعار حمد بن سعيد بن حمد الفسل مع خامس المراكز. ولكن الشنجل مع البداية مع الانطلاق الأول الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير الضويمر محمد بن ناصر الشنجل المهيب ينطلق مع أول الأسماء. ثانيا قادمة ومنطلقة هملولة زايد بن محمد بن زايد العلم الخيارين. وأيضا القادمة طناخة والاسم القادم وصلت وعد صالح بن محمد الجرحب. نيسان بترول ستيشن عند خط النهاية انطلقت واندفعت الشاهينية أو وعد
وعد صالح بن محمد الجرحب يقدم لنا وعد. الشنجل يحاول اللحظات الأخيرة مع ضويمر. محمد بن ناصر الشنجل ثالث الأسماء. الخيارين مع هملولة. زايد بن محمد بن زايد العلم الخيارين. وعد هملولة وعد من الجانب الآخر. تنطلق بشعار زايد بن محمد بن زايد العلم الخيارين ومجرحب. النيسان في الانتظار. الفوز لمن؟ الانتصار لمن؟ الخيارين يغير مع هملولة. زايد بن محمد بن زايد العلم الخيارين. تهانينا والناموس لمالك هملولة على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس لمالك هملولة زايد بن محمد بن زايد الخيارين. وسلام الخيارين سلام. تهانينا والناموس واسعد الله مساك يا مالك هملولة زايد بن محمد بن زايد العلم الخيارين ثاني الأسماء. وصلت انتصاف حمد بن هضوان بن حمد بن سعيد الفسل وثالث المراكز. الضويمر محمد بن ناصر بن محمد الشنجل ورابع المراكز. وعد صالح بن محمد الجرحب وخامس المراكز. شهب سعيد بن علي بن سعيد آل بريس المري. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك هملولة. زايد بن محمد بن زايد العلم الخيرين. التوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية 7 دقائق 29 ثانية و35 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك هملولة. زايد بن محمد بن زايد العلم الخيرين على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثانيا وصل شعار بن جبران مع انتصاف التوقيت الزمني 7 دقائق 30 ثانية و65 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن حضبان بن حمد بن سعيد الفسل وثالث المراكز شعار الشنجل. والتوقيت الزمني 7 دقائق 31 ثانية و9 أجزاء من الثانية. كانت هناك الضويمر لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، ينطلق على بركة الله وتوفيقه الشوط السادس عشر من مجموع أشواطنا في هذه الأمسية على ميدان الشحانية لسباقات اللجن ضمن مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نتابع معكم مشاهدينا الكرام هذه الأشواط وهذه التحديات مع انطلاقات أيضا شعارات أبناء القبائل في هذه الأمسية المميزة على ميدان الشحانية. ينطلق الشوط السادس عشر يحمل لنا تحديات القعدان ومع سن اللقاية. جائزة هذا الشوط يوغن ستيشن GMC مقدمة لصاحب المركز الأول في مسار وتحديات هذا الشوط. نتمنى التوفيق لكل الشعارات المشاركة والمندفعة في مسار التحدي مع عالم الأصايل. نبدأ مباشرة إلى مقدمة الشوط بالتعرف على الأسماء المتقدمة. شاهين مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين يقدم لنا شاهين في مقدمة الشوط. يليه على ثاني المراكز أو تابع التقدم من إعصار عبد الله بن سعد بن عبد الله الفهيدة يقدم لنا شعاره وينطلق مع إعصار على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز الاسم الواصل في هذه اللحظات أو تابع التقدم مشاهدينا الكرام أيضا من الباز القادم بتحدياته صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان النابت يقدم الباز على المركز الثالث، ولكن ينخطف أيضا من قبل حضر لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت يقدم حضر على المركز الثالث. وفي المركز الرابع الباز. أما في خامس المركز الخامس تابع الوصول في هذه اللحظات. هملول بدأ يتقدم في هذا الشوط بتقدم شعار محمد بن مبارك بن حمد الشهواني يقدم هملول على المركز الخامس. هذه الخمس المراكز المتقدمة، ولكن هناك اسماء قادمة شعارات أيضا مشاركة في هذا الشوط في هذه الأمسية مع هذا التحدي الجميل في منافسات مهرجان الأمير
الأمير الوالد. الGMC يوغن ستيشن بالانتظار لأيضا من يخطف السيارة والسويق في هذا الشوط. نتابع مجريات هذا المسار ولا زلنا هنا مع انتصاف المسافة، مع تحديات هذا الشوط المليء بالإثارة، مع انطلاقة القعدان ومع سن اللقاية. عودة إلى مقدمة الشوط، إلى الزعامة، إلى البداية. لنتابع إعصار اللي غير الأمور وانطلق في هذا المسار. عبد الله بن سعد بن عبد الله الفهيد المري الذي يقدم تحدياته ويدفع بإعصار في مقدمة الشوط في المركز الأول في القمة وفي الزعامة، بينما على المركز الثاني التواجد من شاهين لمشلش بن سعيد بن محمد الخيارين هو الآخر يبحث عن الناموس والانتصار، يتقدم مع شاهين على المركز الثاني. أما في ثالث المراكز، المركز الثالث صايب يصل لحمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب، يقدم لنا صايب ويبغي يصيب الناموس في هذا الشوط. أما المركز الرابع أو تابع التواجد مشاهدينا الأعزاء من الباز الذي يطير هنا في سماء ميدان الشحانية لصالح بن حمد بن مبارك النابت، يتقدم مع الباز على المركز الرابع. وفي خامس المراكز أملول يصل في هذا الشوط محمد بن مبارك بن حمد الشهواني يسير بتحدياته ويقدم لنا هملول على المركز الخامس. هذه النتيجة وصلت الأسماء والشعارات، بدأ الجميع بالاقتراب، بدأت التحديات، بدأت الإثارة وزادت سرعة الشوط. ولكن وين البداية؟ المقدمة والصدارة، إعصار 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 حتى هذه اللحظات يسيطر على مجريات الشوط. ينطلق بالمركز الأول العايدة ملكيته لعبد الله بن سعد بن عبد الله الفهيد، يقدم تحديات البداية، يقدم إعصار في المركز الأول في الصدارة الأولى. ولكن الخطر قادم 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 مع شاهين، مع شعار الخيارين مشلش بن سعيد بن محمد الخيارين. يقدم لنا شاهين على مركز الوصافة على المركز الثاني، واللي يتحرك صايب يتحرك في هذا الشوط حمد بن عايض بن محمد بن عايض الحنزاب. ولكن أشاهد اسم جديد بدأ ينضم في هذه اللحظات، أو هناك الباز القادم بقوة في هذا الشوط، العايدة ملكيته لصالح بن حمد بن مبارك النابت. والمركز الخامس يتقدم هزام لراشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري قادم في هذا الشوط، والآخر يبغي نصيبه في هذا المساء. ولكن موقعنا مع 900 متر الأخير، والباز اللي غير الأمور. طار الباز، طار، روح الباز، روح، اندفع الباز نحو الناموس والانتصار. شوف هذا العرض المثير في مقدمة الشوط، ومع الباز نحو الناموس والانتصار. ينقض على السيارة، على الناموس، على السيارة في هذا الشوط نحو الزعفران. يسير بتحدياته، يسير بانطلاقاته. صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهانة نابت من يقدم تحدياته في هذا المساء. الله يا الباز انطلق نحو الناموس على المركز الثاني إعصار، وفي المركز الثالث هزام. ولكن الباز غادر، الباز روح مع السيارة، مع الناموس، مع الانتصار بشعار صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهانة النابت. نهنيك الفوز، نهنيك الانتصار في هذا المساء. تهانينا والناموس، أسعد الله مساك. هذا هو الباز يؤكد حضوره في هذا الشوط وينتزع السيارة. تهانينا لصالح بن حمد بن مبارك النابت على فوز الباز بالمركز الأول. بينما ثاني المراكز من وصل مشاهدينا الأعزاء هزام لراشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، وفي المركز الثالث إعصار لعبد الله بن سعد بن عبد الله الفهيد المري. المركز الرابع العابر لسعود بن فهيد بن مبارك المري. وفي خامس المراكز الراوي غانم بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. هذه نتيجتنا. ولكن الباز من استطاع انتزاع السيارة وناموس هذا الشوط ليسجل تحديات هذا المسار باسمه في هذه الأمسية الجميلة في مهرجان الأمير الوالد.
ناخذ توقيته الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية 7 دقائق 24 ثانية. 5 من الأجزاء من الثانية. تهانينا لصالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان النابت على فوز الباز بالمركز الأول، بينما ثاني المراكز من وصل في المركز الثاني هزام ننتظر وصوله. هذا هو هزام يصل إلى خط النهاية وتوقيته الزمني 7 دقائق 27 ثانية و37 جزءا من الثاني. تهانينا لراشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. أما المركز الثالث فوصل عصار وتوقيته الزمني 7 دقائق 28 ثانية 11 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن سعد بن عبد الله آل فيدة المري. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل من هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات اللجنة العربية الأصيلة، وانطلاقاتنا مستمرة في هذه الأمسية التراثية الجميلة التي أيضا كانت حاضرة بالرموز الفضية والجوائز العينية القيمة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان الأمير الوالد. ينطلق شوطنا 17 مشاهدينا الكرام متابعينا على فأضل شوط ما قبل شوط الختام. يسير هذا الشوط حامل لنا في طياته اللقاية الابكار مباشرة مع البداية. نسير مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط من تفتتح النداء هنا في هذا الانطلاق والمسار المميز الجزيرة بشعار حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني من يتقدم مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من لهيب عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من فراعة علي بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي من يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل بروق حسن بن زايد بن حسن العتيبي، يصل أيضا بتحدياته المميزة والجميلة من خلال هذا التواجد. بينما المركز الخامس وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مغيرة سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت من يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى، الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن اكسي مقدمة للفائز بالمركز الأول في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولقطات قناة الريان الفضائية التي ترصد تحركات الأصايل أيضا في هذا الانطلاق والمسار المميز. شكرا للمخرج الأستاذ أحمد الحمادي على هذه اللقطات المميزة والجميلة، مخرج هذا النقل الحي والمباشر لقناة الريان الفضائية الناقلة لوقائع وسباق أيضا المهرجان السنوي الكبير مهرجان الأمير الوالد. عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول. الجزيرة لا تزال هي سيدة الموقف مع المركز الأول. الله يا سلام، من تقود الأسماء، من تقود الجموع هناك مع البداية بشعارها المميز شعار بن هدوان من يتقدم بهذا الانطلاق الرائع والجميل. بينما المركز الثاني وتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات لهيب عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري من يصل مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول من الجانب الآخر، القدوم والوصول في هذه اللحظات من اللي قادم شرها صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان النابت، يصل أيضا بتحدياته الرائعة والجميلة. والجانب الآخر حسن بن زايد العتيبي من يتقدم من الجانب الآخر من خلال تواجد بروق هناك من الجانب الآخر. والمركز الخامس شعار البخيت يتقدم من خلال تواجد مغيرة سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. ولكن البداية الله يا سلام، بن هدوان، بن هدوان من يتقدم هناك مع البداية مع الجزيرة. الجزيرة مع المركز الأول، اسم عملاق وخطر يشارك في هذا الشوط. ينطلق بن هدوان حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني المري مع
المركز الأول. الله الله الله. المركز الثاني نتابع شرها صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان آل نابت مع المركز الثاني، بينما أتابع المركز الثالث وصول وتقدم من مغيرة سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت، وأيضا وصول من شعار بالعرج يصل في هذه اللحظات. ومن الجانب الآخر تصل هناك وتتقدم بروق حسن بن زايد بن حسن العتيبي، ولكن الله يا سلام بن هدوان شعار الخطوط القطرية. هناك من يتقدم مع البداية مع المركز الأول مع الجزيرة حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط، بينما بن بعيهان قادم مع ثاني التحديات يقدم لنا هقوة. أو هنا المركز الثاني مشاهدينا الكرام من تتقدم شرها صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان النابت. المركز الثالث وصول هنا يصل شعار البطل يقدم لنا أضواء جابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفسل، وأيضا وصول من شعار حسن بن زايد العتيبي يصل في هذا المسار. وصل شعار الزعبي يقدم لنا عرقه عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي، وأيضا وصول وتقدم من جماله سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي. الله يا سلام. أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير والبداية وصدارة هذا الشوط. غير بن بعيهان راح مع البداية، راح مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. شرها مع البداية صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان آل نابت، ولكن بن هدوان يحاول مع الأمثال الأخيرة مع الجزيرة حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني المري. وأيضا شوف اللي قادمه واصل شعار بالعرج يقدم لنا تحديات المميزة والجميلة، ولكن شوف ارصد اللي قادمه. وصلت هنا في هذا المسار وتقدمت مشاهدينا الكرام شودة صالح بن محمد بن علي المطوع المري يصل في هذا الانطلاق مع أول نداء، ولكن بن بعيهان مع شرها صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان النابت، ولكن الله يا سلام. الله تابع اللي قادمه مع المركز الثاني شعار بن هدوان، والمركز الثالث شودة صالح بن محمد بن علي المطوع المري، ولكن بن بعيهان وبن هدوان واللي قادم المطوع. الله الامتار الاخيره، ولكن بن بعيهان الامتار المجنونه السياره النيسان بترول ستيشن معك يا بن بعيهان. سلام بن بعيهان، سلام على هذا الاداء المميز والجميل. تهانينا والناموس لمالك شرها صالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان آل نابت المري المركز الثاني. وصلت مع المركز الثاني الجزيرة حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني المركز الثالث. المركز الثالث كان الوصول من شودة صالح بن محمد بن علي المطوع المري المركز الرابع وصلت جماله سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري، والمركز الخامس كان الوصول من عرقه من وصلت مع المركز او عرقه هنا وصول بشعار عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت شرها بحضور الكبار واحدت بن بعيهان هذا الناموس 7 دقائق 29 ثانيه 61 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار لصالح بن حمد بن مبارك بن بعيهان النابت المري المركز الثاني. ووصل شعار بن هدوان بتوقيت زمني وقدر 7 دقائق 29 ثانيه 75 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لحمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني المري المركز الثالث. ووصل شعار المطوع وقدم لنا شودة، اذا توقيتها الزمني 7 دقائق 29 ثانيه 89 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك شودة صالح بن محمد بن علي المطوع المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا 18 وانطلاقة شوط الختام الخاص باللقاية الإبكار. المسافة هي 5 كيلومترات. رصد لهذا الشوط جائزة عينية عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي للفائز بالمركز الأول. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية أرى جبارة على المركز الأول سعيد بن غانم بن سيف آل أبو سعيد الخيارين، ولكن أتابع
التسلل في هذه اللحظات من قبل الشايبة عبد الرحمن بن طالب بن راشد آل بحيح. المري يقدم لنا الشايبة على الصدارة على البداية الأولى. انتقل للمركز الثاني لكي يتابع جبارة كما أسلفت في هذه اللحظات بشعار المحترف سعيد بن غانم بن سيف آل بوسعيد الخيارين. المركز الثالث من تسلل بدوره في هذه اللحظات. انتقل للمركز الثاني يصل صائد الرموز يقدم لنا بلشة منصور بن محمد بن منصور سيف الخيارين مع المركز الثاني. المركز الرابع وتابع شعار البرنس من يقدم لنا شعاره ويقدم لنا قدت محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. المركز الخامس وتابع في هذه اللحظات من تدخلت الفايزة بشعار عويضة بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة مع المركز الخامس وانتقل بدوره للمركز الرابع. هكذا هي النتيجة والنداء الأول للمراكز الخمس المتقدمة. كما ننوه للسادة المشاركين بأن التتويج لأشواط الرموز بعد هذا الشوط مباشرة، لكن بنعود للصدارة بنعود للبداية لكي يتابع الشايبة في ريعان الشباب في هذه اللحظات على الصدارة مع انطلاقة ابو طالب عبد الرحمن بن طالب بن راشد آل بحيح المري على الصدارة. المركز الثاني يتابع في هذه اللحظات شعار الخيارين من يقدم لنا بلشة ويا بلشتنا من بلشة اللي على المركز الثاني منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على المركز الثاني. المركز الثالث جبارة سعيد بن غانم بن سيف آل بوسعيد الخيارين على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الفائزة من تبحث عن الفوز وعن النقطة الغالية في هذا المهرجان الأغلى بشعار بن عويضة من يقدم لنا الفائزة عويضة بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة في هذه اللحظات. انتقل للمركز الرابع انتقل للمركز الخامس لكي يتابع في هذه اللحظات بيان مع المركز الخامس علي بن محمد بن سعيد النابت مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للمراكز الخمس المتميزة، لكن بنعود يا اخواني للصدارة للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات الصدارة والقيادة. والمركز الاول مع انطلاقة ابو طالب يقدم لنا الشايبة عبد الرحمن بن طالب بن راشد آل بحيح مع الصدارة مع البداية الاولى. المركز الثاني وتابع المحترف يقدم لنا جبارة وانطلاقة ابو غانم سعيد بن غانم بن سيف آل بوسعيد الخيارين مع المركز الثاني. المركز الثالث شعار صائد الرموز يقدم لنا بلشة مع المركز الثالث منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الرابع الله وتابع اللي وصلت بيان في هذا البيان الهام بشعار علي بن محمد بن سعيد النابت مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الاسماء القادمة التي بدأت بالظهور. يصل بن كاظم يقدم لنا شودة فهد بن علي بن فهد بن كاظم مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع بن بخيت يقدم لنا قبول سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد بن بخيت مع المركز الخامس. هكذا هي الخماسية الألماسية، لكن ابو طالب يطالب بالستيشن يطالب بالنيسان مع انطلاقة الكيلومتر الأخير. ما تبقى على الفوز على الانتصار عن مسك الختام لهذه الأمسية المميزة. وتابع ابو طالب على الصدارة يقدم لنا الشايبة عبد الرحمن بن طالب بن راشد آل بحيح. المركز الثاني جبارة وانطلاقة سعيد بن غانم بن سعيد آل بوسعيد الخيارين. المركز الثالث وتابع الأسماء التي بدأت بالظهور من القدوم
متعبة محمد بن علي بن محمد الغفراني، وتابع بيان من تصدر هذا البيان الهام مع الأمتار الأخيرة مع الستيشن مع النيسان. سلام يا بن نابت، سلام تحية واحترام. إن لم يكن للمحترف رأي آخر خلاص سلام بيان، سلام يا النابت، سلام تحية واحترام لعلي بن محمد بن سعيد النابت. سقل دارك وين ما تسكن مع دا بيان الأكثر من رائع. النيسان مع انطلاقة بيان. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن سعيد النابت. المركز الثاني جبارة سعيد بن غانم بن سعيد آل أبو سعيد الخيارين. المركز الثالث قبول لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد بن بخيت. والمركز الرابع متعبة محمد بن علي بن محمد الغفراني المري. والمركز الخامس معزة محمد بن بريك بن محمد بن علي آل غضيض مع المركز الخامس. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، كان البيان الهام مع انطلاقة بيان، وكان النيسان البترول الستيشن مع انطلاقة بيان بالفعل، وانطلاقة بن نابت علي بن محمد بن سعيد بن نابت المري قدم لنا بيان، وكان مسك الختام مع انطلاقة بيان. توقيت زمني وغدره 7 دقائق 29 ثانية 18 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الأداء المميز. المركز الثاني من وصل مع المركز الثاني وصل المحترف من قدم لنا جبارة مع انطلاقة سعيد بن غانم بن سيف آل أبو سعيد الخيارين 7 دقائق 30 10 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصل شعار بن بخيت من قدم لنا قبول سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت 7 دقائق 30 ثانية 22 جزء من الثانية. الكلمة إلى الزميل بسام بن جابر الشمري. مشاهدينا مستمعينا الافاضل، شكرا للزميل عبد الهادي البوبح من تواصل معكم في ختام الاشواط لهذا المساء. تتويج الفائزين باشواط الرموز لهذا المساء رابع ايام مهرجان صاحب السمو الامير الوالد الشيخ حمد بن خليفه الثاني حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. اول الاشواط الرئيسيه وشوط اللقاي الابكار المفتوح والشلفه الفضيه كان مع الغزيل محمد بن سريع بن محمد بن حطاب الكعبي. تهانينا والف مبروك على فوز الغزيل بشلف اللقاية الابكار المفتوح، ومضمرها الشرس راشد بن بطي الزعبي وسعيد بن بطي الزعبي. صورة تذكارية مع الشلفة الفضية التي انتزعتها الغزيل بأول أشواط هذا المساء. تهانينا على هذا الفوز المميز بهذه الأمسية التراثية الجميلة التي شاهدنا بها المنافسة والتحدي. صورة تذكارية مع سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الذي توج الفائزين بهذا المساء المميز. الشوط الرئيسي للقاي القعدان المفتوح والشوط الخنجر الفضي كان مع فخر وأبناء الكويت الحبيبة حاضرين متوجين بهذا الخنجر الفضي مع فخر لراشد بن حمد بن جار الله المري. تهانينا والف مبروك على هذا الفوز المميز. راشد بن هديبان بن جار الله المري وايضا حمد المعين يتوجوا ويستلموا هذا الخنجر الفضي الذي انتزعه فخر بكل فخر، واهدوا السلامات الى ميدان الشهيد في دولة الكويت الحبيبة. شوطنا الثالث مشاهدينا الكرام وشوط اللقاي الابكار العمانيات، وكانت المنافسة مع الأمتار الأخيرة، فكان شعار مهيب محمد بن ناصر الشنجل مع التماس التي فازت بالشلفة الفضية للقاي الابكار العمانيات. وصورة
تذكارية مع سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الذي يتوج الفائزين بهذا المساء بخيت بن ناصر الشنجل وأخوانه الكرام يتوجوا في الشلفة الفضية التي انتزعتها التماس وحققت هذا الإنجاز. صورة تذكارية مع الشلفة الفضية وأخوان محمد بن ناصر الشنجل الذي حصل على الشلفة الفضية للقاء الابكار العمانيات. نهنيهم على هذا الإنجاز المميز بهذه الأمسية التراثية الجميلة التي استمتعنا بهذه الأسماء الكبيرة والشعارات المميزة التي كانت حاضرة في هذا المساء المميز وتوجت بالرموز لهذا المساء. نهنيهم على هذا الفوز ونهني محمد بن ناصر الشنجل مالكي التماس التي حصلت على الشلفة الفضية للقاء الابكار العمانيات. تهانينا والف مبروك على فوز التماس في الشلفة الفضية للقاء الابكار العمانيات. شوطنا الرابع مشاهدينا الكرام اللقاية القعدان العمانيات والخنجر الفضي كان مع طرق لمسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي الذي حقق هذا الانتصار وفاز مع طرق في خنجر اللقاية القعدان العمانيات. تهانينا والف مبروك لمسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي على فوز طرق وتحقيقه لهذا الانجاز. صورة تذكارية مع الخنجر الفضي للقاية القعدان العمانيات مع سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الذي يتوج الفائزين بهذه الأمسية التراثية المميزة ومالكي طرق السيد مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي الذي حقق هذا الانتصار والخنجر الفضي للقاية القعدان العمانيات. صورة تذكارية مع مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي مع الخنجر الفضي. نهنيهم على هذا الانتصار المميز بعد منافسة شيقة مع المشاركين في شوط اللقاية القعدان العمانيات، فكان طرق حاضرا متوجا بهذا الخنجر المميز. شوطنا الخامس مشاهدينا الكرام والشلفة الفضية للقاية الابكار الانتاج، فكانت المنافسة مع الامتار الاخيرة. تهانينا والف مبروك لمسعود بن محمد بن مسعود بن قطام المري الفائز بشوط اللقاية الابكار الانتاج مع التاريخية في هذا الانجاز التاريخي التي حققته التاريخية وحصلت على الشلفة الفضية للقاية الابكار الانتاج. صورة تذكارية مع الشلفة الفضية وسعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري يتوج الفائزين في هذا المساء ويتوج مسعود بن محمد بن مسعود بن قطام المري الذي حصل على هذه الشلفة الفضية للقاية الابكار الانتاج. وايضا انجال مسعود بن محمد بن مسعود بن قطام يرفعون الشلفة عاليا فرحة بهذا الفوز التاريخي والمميز بأشواط الانتاج، وهذه الانتاج المميز لدى مسعود بن قطامي المري الذي فاز بالشلفة الفضية وحقق هذا الانتصار المميز في هذا المساء الجميل التي شاهدنا به التحدي والمنافسة مع أشواط اللقاية برابع أيام هذا المهرجان المميز. الشوط السادس مشاهدينا مستمعين الأفاضل وكان شوط اللقاية القعدان الانتاج، فكان نجد لبن ضرمان كعادته يفوز بالنواميس ويحقق هذا الانتصار. تهاني من ناموس لجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري على فوز نجد في الخنجر الفضي للقاية القعدان الانتاج بعد منافسة شيقة مع الأمتار الأخيرة. حقق نجد هذا الفوز والانتصار مضافا إلى رصيده في هذه الرياضة العريقة رياضة الآباء والأجداد. نهنيهم على هذا الانتصار المميز وصورة تذكارية مع الخنجر الفضي الذي حققه نجد في هذا المساء في شوط اللقاية القعدان العمانيات أو اللقاية الانتاج. صورة تذكارية مع سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الذي توج الفائزين في هذا المساء المميز، وتوج مالكي نجد جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان
المري الذي حقق هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، وحظ أوفر لمن لم يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. تقبلوا تحيات طاقم العمل لقناة الريان الفضائية الناقلة لهذه الأحداث. إلى أن نلتقي، أو هذه لائحة الشرف في هذا المساء المميز مشاهدينا ومستمعينا الأفاضل. فكانت الغزيل صاحبة الشلفة الفضية للقاء الابكار المفتوح مع محمد بن صريع الكعبي من حصلت على الشلفة الفضية. تهاني والناموس بتوقيت زمن المغادرة 7 دقائق 26 ثانية 81 جزء من الثانية.